السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشابتر الثالث شابتر مهم صراحة، وراح يعني كل الشباتر الجاية تقريبا تعتمد على هذا الشابتر. فقبل لا نخش في الأسئلة خلينا نناقش بعض النقاط. أول شيء بالنسبة للكروس برودكت، إذا مثلا أعطاك A is equal to 2i plus 3j plus 5k، أوكي، وأعطاك B قال لك إنه مثلا 5i plus 5j minus 3k، أوكي. تقدر تسوي الكروس برودكت بين ال A وال B، تقدر تقول A كروس B. الطريقة شرحتها بسؤال رقم 2. طبعا بالسلايدات كان في قانون طويل جدا يقول لك تضرب مدري ايش تطرح مدري ايش، لكن انا استخدمت طريقة اللي هي فيها الديترمننت، عندنا الاي عندنا الجي وعندنا الكي. الطريقة هذه صراحة فيها فهم اكثر مما انه فيها حفظ. شرحتها بسؤال 2. نقطة ثانية اللي هي انك كيف تجمع فيكتورز جيومتريكالي يعني عن طريق الرسمة. فتخيل انه في عندنا هنا مثلا فيكتور وهنا فيكتور وهنا فيكتور وهنا فيكتور، فجمع هذول الفيكتورز راح يكون الفيكتور ذا، اوكي. بما انه هنا الذيل والراس، هنا الذيل يعني راس ذيل راس ذيل راس ذيل راس ذيل راس، اذا جمعهم راح يكون جاي بهذا الشكل. احيانا في الاسئله تجيك مثلا فيكتورز، يقول لك مثلا هذا فيكتور A، ومثلا يقول لك هذا فيكتور B وهذا فيكتور C. فايش راح يكون الفيكتور ذا اللي هو فيكتور دي؟ فيقول لك اكتب دي نسبة الى A وB وC، هل راح يكون جمعهم هل راح يكون طرحهم؟ فانت تقدر تقول اوكي بما انه B جاي بهذا الشكل اقدر اقلب B عشان يصير الفيكتورز ماشية كذا، واقدر اقول انه دي راح يساوي A زائد ماينس B زائد C. فتقدر تقول ان هذه هنا الذيل وهنا الراس، تقلبه وتضربه في نيجاتيف. فكذا تقدر تقول عندنا دي راح يساوي A زائد ماينس B زائد C، A minus B plus C، اوكي. فراح تجيك اسئله كثير من هذا النوع. وفي عندنا كمان نقطة اللي هي اذا كان في عندك اي فيكتور، الفيكتور ذا تقدر تحدده بطريقتين، اما انك تحدده عن طريق الكومبوننتس او تحدده عن طريق الماجنتيود والزاوية. يعني ممكن احيانا يعطيك ماجنتيود ويقول لك الزاوية مع البوزيتيف اكس اكسس تساوي 30، مثلا الماجنتيود 10، احيانا يعطيك الاكس كومبوننت والواي كومبوننت. اي فيكتور، الفيكتور ذا يكون مميز وتقدر تفرق بينه وبين اي فيكتور ثاني عن طريق هذا المعطيين. اذا عندك الاكس كومبوننت والواي كومبوننت الجي كومبوننت، او اذا عندك الماجنتيود والزاويه، كذا راح تتحدد الفيكتور. في نقطه اللي هي تان انفرس. لما يكون في عندك مثلا فيكتور جاي بهذا الشكل، اوكي، نعرف الاكس كومبوننت ونعرف الواي كومبوننت، نبغى نطلع الزاويه مع البوزيتيف اكس اكسس. مثلا نفترض ان الاكس كومبوننت راح يكون 5 والواي كومبوننت مثلا راح يكون اوكي، هذا الاكس كومبوننت هذا الواي كومبوننت، مثلا الاكس كومبوننت 5 والواي كومبوننت مثلا 10، اوكي. فانت تبغى تطلع الزاويه هذه، فلما تجي تطلع الزاويه دي راح تقول انه ثيتا تساوي تان انفرس الواي كومبوننت على الاكس كومبوننت، اوكي. هذا هو القانون، الواي كومبوننت على الاكس كومبوننت اللي هو 10 على 5. تاخذ التان انفرس، طبعا معليش تان انفرس 10 على 5، تاخذ التان انفرس تحطه على الحاسبه راح تطلع لك الزاويه دي. بس في نقطه، دائما لما تاخذ التان انفرس بالاله الحاسبه تاكد هل الجواب اللي طلعت لك اياه الاله الحاسبه متوافق مع الكومبوننتس اللي عندك ولا لا. اذا مثلا الاله الحاسبه طلعت لك زاويه هنا وانت المفروض ان حقك الفيكتور يكون جاي هنا، زود 180. النقطه هذه فصلت فيها بسؤال رقم 5، اوكي. النقطه هذه بسؤال رقم 5 يعني فصلتها بالتفصيل، وفصلت ليش الاله الحاسبه احيانا تغلط لما تاخذ التان انفرس. فهذه نقطه حبيت انبه عليها. وفي عندنا كمان اللي هو اوكي نقطة كمان لازم تنتبه على الآلة الحاسبة. إذا أنت قاعد تتعامل في الآلة الحاسبة، انتبه هل الآلة الحاسبة حقتك على راديانس ولا على ديجريز. أغلب الأسئلة الموجودة هنا بشابتر 3 كلها كانت راديانس، كلها كانت ديجريز معليش. فدائما شيك، اضغط مود بعدين، أو عفوا شيفت مود، اضغط شيفت مود 3 ديجريز 4 راديانس. تأكد ان الآلة الحاسبة على ديجريز، اوكي. لان اذا كانت على راديانس الآلة الحاسبة راح تطلع لك اجوبة خطأ طبعا، او راح تطلع لك اجوبة بالراديانس وانت تبغاها بالديجريز. النقطة الأخيرة نقطة جدا مهمة اللي هي كيف تحول من ماجنتيود وديجري إلى اكس كومبوننت وواي كومبوننت. طبعا في أكثر من طريقة. تخيل عندنا هنا الواي كومبوننت، هنا عندنا الاكس كومبوننت. إذا كان مثلا في عندنا فيكتور جاي بهذا الشكل،
اوكي. في اكثر من طريقه تقدر عن طريقهم تطلع الاكس كومبوننت والواي كومبوننت. اوكي. الطريقه الاولى هي انك تاخذ الزاويه كامله من البوزيتيف اكس اكسس. يعني مثلا تخيل هذه كامله كانت 225 درجه، فاقدر اقول انه ثيتا راح تساوي 225 درجه وخلاص ثابته. راح تكون مثلا تخيل ان هذا فيكتور، تخيل ان الماجنتيود 10. اوكي. تخيل ان الماجنتيود 10 والزاويه مع البوزيتيف اكس اكسس 225. تقدر تقول ان الفيكتور ذا، اوكي، مثلا فيكتور A، تخيل انه فيكتور A، نقدر نقول ان فيكتور A راح يكون بالنسبه للاي 10 كوساين 225 زائد 10 ساين 225 جي. هذه اي وهذه جي. اوكي. نقدر نستخدم الطريقه دي، ناخذ الزاويه من البوزيتيف اكس كامله نحطها بالايكوساين وبالساين ونحط الماجنتيود يطلع لنا الاي والجي. تقدر برضه تحلها بطريقه ثانيه او تفكر فيها بطريقه ثانيه، هي انك ما تاخذ الزاويه كامله وانما تاخذ الزاويه اللي هي القريبه فقط، يعني تاخذ الزاويه هذه بس. اوكي. تقدر تقول مثلا انه عندي انا الزاويه هذه 45 درجه. اوكي. بما اني اعرف الزاويه هذه اقدر اطلع الاكس كومبوننت واقدر اطلع الواي كومبوننت. بعدين انا بنفسي اضيف نيجاتيف لانه هذه جايه بالنيجاتيف اكس اكسس، واضيف نيجاتيف لانه هذه جايه بالنيجاتيف واي اكسس. فاجي اقول مثلا عندي هنا فيكتور وعندي هنا اكسس، ابغى اطلع البروجيكشن حق الفيكتور ذا على الاكسس ذا، فاقدر اقول انه عندي 10 كوساين 45. فاقول عندي 10 كوساين 45 لكن عندي نيجاتيف اي. اوكي. بحيث ان هذه جايه بالنيجاتيف اكس اكسس والاي لان انا على الاكس اكسس. ونفس الشيء بالنسبه للجي، اقول انه عندي هذه راح تكون ساين 45، فاقدر اقول عندي 10 ساين 45 10 ساين 45 لكن راح يكون عندي بالنيجاتيف واي اكسس، فاقول ان عندي هنا نيجاتيف جي. فيطلع لك الجواب ذا نفس الجواب ذا طبعا. فحاول دائما انك تختار طريقه وتستمر عليها، لا تدخل الطريقتين في بعض. يعني ما ينفع انك تقول عندي 10 ساين 225 وبرضه تقول اوكي انا على النيجاتيف فراح احط هنا نيجاتيف. لا، هنا راح يطلع الجواب خطا، راح اروح النيجاتيف مع النيجاتيف وراح يطلع لك بوزيتيف، فالجواب راح يكون خطا. فلازم تنتبه، يعني امسك طريقه، اختار طريقه امسكها واستمر عليها لا تغيرها. اما انك تاخذ الزاويه كامله مثلا وتحطها على طول بدون ما تحط اي اشارات، هي الاشارات تطلع بنفسها من الكوساين ومن الساين، او انك تاخذ الزاويه القريبه تطلع البروجيكشن وتطلع البروجيكشن يعني كانه ما عندك اكس اكسس ولا عندك واي اكسس، تطلع البروجيكشن حق الفيكتور ذا على الفيكتور ذا، تطلع البروجيكشن حق الفيكتور ذا على الفيكتور ذا، بعدين تقول اوكي انا عندي هنا نيجاتيف جي عندي هنا نيجاتيف اي، او عندي بوزيتيف جي بوزيتيف اي على حسب الفيكتور اللي موجود عندك. ف هذه نقطة مهمة ويبغى لها براكتس، ويبغى لك تتعود على طريقة وتمسكها وتستمر عليها، وإن شاء الله تصير سهلة مع الوقت. أوكي، كذا تصير غطينا كل النقاط، ونبدأ بسم الله بالسؤال الأول. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم بالسؤال الأول من الشابتر الثالث. السؤال الأول يقول vectors A, B and C are related through equations A plus B is equal to C. عندنا A plus B is equal to C and A minus B is equal to 5C. A minus B is equal to 5C. If C is equal to 3I plus 4J, what is the magnitude of vector A? طيب عندنا معادلتين اوكي بمجهولين، احنا ما نعرف ال B وما نعرف ال A. هو اللي يبغانا نطلع اللي هو ال A. اوكي، فال B ما يحتاج نطلع، احنا نبغى نطلع ال A فقط، بعد ما نطلع ال A نطلع الماجنتيود لل A. راح نحل المعادلتين دي بحيث انه يطلع لنا A. السي موجود اعطاك اياه، قال C is equal to 3I plus 4J. طيب اوكي، اذا اخذت المعادلة الاولى وكتبتها in terms of B اقدر اودي A للطرف الثاني يطلع لي B is equal to C minus A. واذا اخذت المعادلة الثانية وكتبتها in terms of B اقدر اودي B للطرف ذا و5C للطرف ذا ويطلع لي انه B is equal to A minus 5C. الحين B is equal to this B is equal to this، اقدر اساوي الطرف ذا مع الطرف ذا لانهم اثنيناتهم يساوون B، فاقدر اقول ان عندي C minus A is equal to A minus 5C. فاذا الحين اخذت A للطرف ذا واخذت C للطرف ذا راح يطلع لي انه هنا minus 2A is equal to minus 6C. اوكي، A وديتها هنا صار عندنا minus 2A، C وديتها هنا صار عندنا minus 1C minus 5C راح تطلع minus 6C. فنقسم الطرفين على minus يروح النيجاتيف مع النيجاتيف،
ونقدر ايضا نقسم الطرفين على 2، راح تروح الاثنين من هنا وراح تصير عندي هنا 6/2 اللي هي راح تطلع 3. اوكي، فهذه راح تصير 3. اذا A راح تساوي 3 ضرب C، ف A راح تساوي 3 ضرب C اللي هي 3i بلس 4j اللي راح تساوي 9i بلس 12j. كذا طلعنا الفيكتور. طب هو ما يبغى الفيكتور، هو يبغى الماجنتيود للفيكتور. اوكي، what is the magnitude of vector A؟ فالماجنتيود للفيكتور A راح يكون جذر 9 سكويرد زائد 12 سكويرد اللي هي راح تساوي، عندنا جذر 9 سكويرد زائد 12 سكويرد اللي هي راح تطلع 15. 15 هو الماجنتيود لفيكتور A. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. السؤال الثاني يقول 3 vectors f, v and b are related through f is equal to 5 v cross b. If vector v is 3i minus 5j, b is minus 2k, what is vector f؟ طيب اوكي، قلنا f راح يساوي 5 v cross b، v cross b. اوكي، يبغانا نطلع الفيكتور f. اعطانا ال v واعطانا ال b وراح نضربهم راح ناخذ الكروس برودكت لهم، بعدين راح نضربهم في 5 راح يطلع لنا الاف. طيب افضل طريقه للكروس برودكت هي الطريقه اللي نستخدمها اللي هي يعني ما فيها حفظ كثير، اللي هي تسوي كذا، عندنا هنا اي، عندنا هنا جي، عندنا هنا كي. فهنا راح ناخذ الاول في. طبعا في كروس بي تختلف عن بي كروس في. اوكي، في الكروس برودكت يختلف، يعني ما تقدر تقلب المضروبين في بعض. فهنا راح نكتب الاول اللي هو في. عندنا 3i minus 5j، 3 بالنسبه للاي minus 5 بالنسبه للجي، وبالنسبه للكي ما في كي فراح نقول انها صفر. بالنسبه للبي راح نكتب بي اللي هو الثاني راح نكتبه هنا تحت. بي قال لك انه راح يكون minus 2k، فعندنا 0i 0j minus 2k. فلما ناخذ كروس برودكت نفتح قوسين للاي، ونفتح قوسين بالنيجاتيف للجي، ونفتح قوسين للكي. اوكي، نسويها كذا. طيب بالنسبه للاي راح نغطي الصف ونغطي العمود، يطلع لنا هذا ضرب ذا ماينس هذا ضرب ذا، فماينس 5 ضرب ماينس 2 راح يكون 10 ماينس 0 ضرب 0 راح يكون 0. بالنسبه للجي راح نغطي العمود وراح نغطي الصف، راح يكون عندنا 3 ضرب ماينس 2 ماينس 0 ضرب 0. طيب 3 ضرب ماينس 2 اللي هي راح تكون ماينس 6 ماينس 0 ضرب 0 اللي راح تكون 0. بالنسبة للكي نفس الشيء، نغطي العمود ونغطي الصف، 3 ضرب 0 ماينس 5 ضرب 0 اللي هي 0 ماينس 0، 0 ماينس 0. كذا راح يطلع لنا في كروس بي 10 ماينس 0 اللي هي 10 اي، بعدين عندنا ماينس 6 اللي راح تكون بلس 6 جي، بعدين عندنا 0 كي فالكي يختفي. كذا طلعنا في كروس بي. الاف راح يساوي 5 ضرب في كروس بي اللي هي راح تساوي 5 ضرب 10 زائد 5 ضرب 6. 5 في 10 راح تطلع 50 اي، زائد 5 في 6 راح تطلع 30 جي. كذا طلعنا الجواب اللي هو اف، والجواب صحيح. نشوف اللي بعده. السؤال الثالث يقول vectors f and g are defined as f is equal to 3i plus 4j and g is equal to minus I plus j. Find the component projection of vector g along the direction of vector f. يعني تخيل عندك الحين vector g جاي كذا، اوكي، وفيكتور f مثلا جاي كذا، او مثلا هذا f. عندنا هذا الجي وعندنا هذا الاف. هو اللي يبغاك تطلع هو البروجيكشن اوف فيكتور جي along the direction of vector f. البروجيكشن اللي هو راح يكون جاي بهذا الشكل، يكون عمودي على الفيكتور، يعني الفيكتور اللي نبغى نسوي بروجيكشن عليه. فراح يكون في عندنا فيكتور جاي بهذا الشكل. الفيكتور ده راح يكون the projection of g on f. فكيف راح نطلع البروجيكشن اوف فيكتور جي along the direction of f؟ كيف راح نطلع الفيكتور ده؟ راح يكون ببساطة the magnitude of g ضرب كوساين الزاوية بينهم. اوكي، كوساين الزاوية بين الفيكتور ده وبين الفيكتور ده، مثلا نسميها ثيتا.
كذا تطلع البروجيكشن اوف اني فيكتور along اني فيكتور. تاخذ الماجنتيود حق الفيكتور الاول مع الزاويه بينهم. ما يهم الماجنتيود حق اف. الماجنتيود حق اف ما راح يهم هنا، لانه راح يكون ما تفرق. زي بالضبط لما تطلع الكومبوننت along the x axis. لما يكون في عندك فيكتور جاي بهذا الشكل وانت تبغى تطلع الاكس كومبوننت اللي هو البروجيكشن اوف ذا فيكتور along the x axis، راح تقول مثلا اذا الماجنتيود حق هذا مثلا تخيل الماجنتيود حق ذا جي، تبغى تطلع الاكس كومبوننت، راح تقول اوكي الاكس كومبوننت راح يكون جي كوساين ثيتا، صح؟ فهنا نفس الشيء، يعني بدل ما قال لك اكس اكسس قال لك عندنا فيكتور اسمه اف. فنفس الفكره، يبغى نطلع البروجيكشن اوف جي اون اف. طيب الحين كيف ممكن نطلع الماجنتيود اوف جي وكيف ممكن نطلع الزاويه؟ تقدر تطلع الماجنتيود اوف جي وتقدر تطلع الكوساين الزاويه، لكن في طريقه اسهل. عندنا لو تذكر القانون راح يكون موجود بالفورمولا شيت، اللي هو اذا كان في عندك دوت برودكت بتوين تو فيكتورز راح يكون الماجنتيود الاول ضرب الماجنتيود للثاني ضرب كوساين الزاويه بينهم. اوكي، هذا القانون راح يكون موجود بالفورمولا شيت اللي هو قانون الدوت برودكت. طيب الحين احنا راح نعدلها، راح نخليها جي دوت اف راح تساوي ماجنتيود اوف جي ضرب الماجنتيود اوف اف ضرب كوساين الزاويه بينهم. اوكي، فعلى المسميات اللي عندنا، فاحنا اللي نبغاه هو جي ماجنتيود اوف جي كوساين ثيتا، فنقدر نقسم الطرفين على الماجنتيود اوف اف. اذا قسمنا الطرفين على الماجنتيود اوف اف راح يطلع لنا في الطرف ذا ماجنتيود اوف جي ضرب كوساين الزاويه بينهم. هذا هو الشيء اللي احنا نبغاه. اوكي، راح نقدر نطلع الشيء ذا عن طريق اننا نطلع جي دوت اف على الماجنتيود اوف اف. اوكي، فنقدر نقول ان عندنا الماجنتيود اوف جي كوساين الزاويه هو اللي نبغاه يساوي عندنا اللي هو جي دوت اف على الماجنتيود اوف اف. كم راح تساوي جي دوت اف على الماجنتيود اوف اف؟ جي دوت اف بسيط جدا، تسوي دوت برودكت، راح تضرب الاي كومبوننت مع الاي كومبوننت او الاكس كومبوننت مع الاكس كومبوننت زائد الواي كومبوننت مع ضرب الواي كومبوننت. فعندنا هنا 3 ضرب ماينس 1 راح يكون ماينس 3 زائد 4 ضرب 1 اللي هي راح تطلع 4. هذا هو الدوت برودكت بين الجي والاف. الماجنتيود للاف راح يكون 3 سكويرد زائد 4 سكويرد تحت الجذر. عندنا 3 سكويرد زائد 4 سكويرد اللي راح تطلع جذر 9 زائد 16، 9 زائد 16 تطلع 25، وجذر ال 25 راح يكون 5. اوكي، فالماجنتيود للاف راح يكون 5. فكذا نكون طلعنا الماجنتيود اوف جي كوساين ثيتا اللي هو راح يكون ماينس 3 بلس 4 راح يكون 1 على 5. 1 اوفر 5 طبعا راح تكون 0.2. نتأكد بس 1 divided by 5 راح يكون 0.2. هذا هو الكومبوننت او البروجيكشن اوف فيكتور جي along فيكتور اف. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 4، سؤال بسيط يقول in figure 1 what is the unknown vector c. اعطانا الفيجر 1 قالنا عندنا فيكتور A جاي بهذا الشكل، هذا A، وعندنا فيكتور B جاي كذا، هذا B، وعندنا فيكتور C جاي كذا، هذا فيكتور C. فيقول what is the unknown vector C. وانا اطلع فيكتور C عن طريق A و B، يعني هل راح يكون جمعهم، هل راح يكون طرحهم، ايش راح يكون بالضبط بالنسبه ل A و B. طبعا مثل ما قلنا في المقدمه مجموع 2 فيكتورز جيومتريكالي، يعني عن طريق الرسم لما يكون في عندك 2 فيكتورز كيف تجمعهم؟ راح يكون عندك مثلا تخيل عندك هذا فيكتور وهذا فيكتور، اوكي، تبغى تجمعهم، كيف راح تجمعهم؟ راح تحط الذيل مع الراس حق الثاني وراح تصير كذا. فلما يكون عندك 2 فيكتورز بهذا الشكل تقدر تجمعهم عن طريق انك تبدا من الذيل الى الراس. اوكي، فعندك هذا الفيكتور زائد هذا الفيكتور راح يساوي هذا الفيكتور. او مثلا تخيل عندك فيكتور جاي كذا وفيكتور ثاني جاي كذا وفيكتور ثالث جاي كذا وفيكتور رابع جاي كذا، جمعهم راح يكون جاي بهذا الشكل. لكن ضروري انه يكون هنا الذيل وهنا يكون الراس، وهنا يكون الذيل مع الراس، الذيل مع الراس، الذيل مع الراس، يعني يكون السهم ماشي كذا ماشي كذا ماشي كذا ماشي كذا. فعن طريق هذه المعلومات نبغى نطلع سي. سي ايش راح يساوي؟ نقدر نقلب A. لو تلاحظ الحين اذا قلبنا A راح يضبط الوضع. اذا خلينا A مثلا هنا الذيل وهنا الراس، الحين لو تلاحظ السهم يمشي كذا بعدين كذا اللي هو نفس C. فطبعا لما تقلب الفيكتور انت تضربه في نيجاتيف،
فاذا كان فيكتور A جاي كذا، اذا فيكتور ماينس A راح يكون جاي كذا. فهذا اللي سويناه، ضربناه بماينس. الحين نقدر نجمع هذول التو فيكتورز ويطلع لنا C. فمجموع هذول التو فيكتورز طبعا راح يكون ماينس A بلس B، او بلس A ماينس بلس B ماينس A، اللي هو نفس الجواب B ماينس A. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. السؤال الخامس يقول two vectors are given by P is equal to minus 1.5i plus 2j, Q is equal to 1j. What is the angle that the vector 2p minus q makes with the positive x axis? طيب أعطانا P، قال إن P راح تكون minus 1.5i plus 2j، وأعطانا Q اللي هي راح تكون 1j positive 1j. يبغانا أول شيء نطلع 2p minus q. ف 2p minus q نقدر نطلعها بسهولة. خلنا أول شيء نطلع 2p minus q. 2p minus q راح تساوي عندنا 2 ضرب p اللي هي راح تكون minus 1.5i plus 2j minus q اللي هي راح تكون 1j positive 1j. فراح يطلع عندنا 2 ضرب minus 1.5 اللي هي راح تكون minus 3i، 2 ضرب 2 راح تطلع 4 plus 4j minus q اللي هي راح تكون minus 1j، ف plus 4j minus 1j اللي هي راح تصير plus 3j. اوكي كذا طلعنا 2p minus q. فالحين صار عندنا الكومبوننتس، الاكس كومبوننت والواي كومبوننت لهذا الفيكتور. يبغانا نطلع الزاويه لهذا الفيكتور. نقدر نطلع الماجنتيود الزاويه بسهوله. هو اللي قاعد يسال عنه هو الزاويه فقط. What is the angle that the vector 2p minus q makes with the positive x axis? فنقدر نطلع الزاويه بسهوله عن طريق اننا نقول tan inverse الواي كومبوننت على الاكس كومبوننت. فالواي كومبوننت هنا راح يكون 3، الاكس كومبوننت راح يكون minus 3، فراح يطلع الزاويه راح تطلع shift tan 3 على minus 3 على minus 3 اللي هي راح تطلع minus 45 minus 45. بس طبعا دائما لما تاخذ التان انفرس تاكد من اللي قاعد تسويه، تاكد هل الزاويه تتوافق مع الاكس كومبوننت والواي كومبوننت ولا لا. تيجي ترسم الاكس اكسس والواي اكسس. عندك هنا بوزيتيف اكس نيجاتيف اكس بوزيتيف واي، يعني عندنا نيجاتيف اكس بوزيتيف واي، يعني لازم تكون الزاويه جايه بالثيرد كوادرنت. لو تلاحظ التان انفرس اعطتنا minus 45 اللي هي راح تكون بالفورث كوادرنت، عفوا هذا السكند كوادرنت، مو الثيرد هذا السكند. يعني الزاويه المفروض انها تكون بالسكند كوادرنت، لكن الآلة الحاسبة اعطتنا اياها بالفورث كوادرنت. مباشرة لما تشوف الآلة الحاسبة تطلع لك غلط، يعني ما يتوافق مع المعطيات مع الشيء اللي موجود عندك، زود 180 على الجواب. فعندك نيجاتيف 45 زود عليها 180 ويطلع لك الجواب مضبوط بالسكند كوادرنت. فهنا نضيف 180 فراح يطلع لنا الجواب theta is equal to 135 degrees. طبعا انت الحين يمكن تقول ليش الآلة الحاسبة تغلط في هذا النوع من المسائل؟ ليش تغلط في التان انفرس؟ لأن شو اسمه الحين شوف عندنا تان انفرس minus 3 على 3 هي نفسها المفروض تان انفرس 3 على minus 3. طبعا minus 3 على 3 راح تساوي minus 1، وايضا 3 على minus 3 ايضا راح تساوي minus 1. فالآلة الحاسبة تشوفها على انها tan inverse minus 1 tan inverse minus 1، مع انه في الحقيقة هذا الاكس كومبوننت راح يكون نيجاتيف والواي كومبوننت، هذا الواي كومبوننت نيجاتيف والاكس كومبوننت بوزيتيف، وفي هذه الواي كومبوننت بوزيتيف والاكس كومبوننت نيجاتيف. لكن الآلة الحاسبة تاخذها على انها نيجاتيف 1 نيجاتيف 1، فما تفرق. فانت لازم تشيك بعد ما تاخذ التان انفرس تشوف هل الكومبوننت صحيح. اذا ما هو صحيح زود 180 بس ويطلع لك الجواب مضبوط. اوكي مثل ما سوينا هنا طلع جواب 135 مضبوط. شوف اللي بعده. السؤال السادس يقول أمان walks 5 kilometers due north. اوكي مشى 5 كيلو للشمال، هذه 5 كيلو. Then 13 kilometers 22 degrees south of east. 22 degrees south of east يعني جنوبا بالنسبة للشرق، يعني عندنا هنا الشرق، جنوبا بالنسبة للشرق 22.6 درجة. يعني تخيل هذا هو الشرق، فعندنا هنا جنوبا بالنسبة للشرق 22.6 degrees. اوكي فيقول مشى هنا مسافة 13
13 كيلومتر، مشى مسافة 13 كيلومتر، هذه 13. and then 12 kilometers due west، 12 كيلومتر إلى الغرب. يقول الحين what is the final location of the man؟ هذا النوع من الأسئلة. طبعا الفيكتورز هذا تعبر عن displacement أو عن مسافة، فطول الفيكتور يعبر عن المسافة اللي قطعها الرجل. فعشان نطلع الفاينل أو المكان النهائي اللي وصل له لازم نجمع الثري فيكتورز هذولي. تخيل عندك شخص مشى هنا، بعدين مشى كذا، بعدين مشى كذا، فعشان تطلع الفاينل ديستنس اوكي او الفاينل لوكيشن بالنسبه للانيشال لوكيشن، فراح تجمع الثري فيكتورز هذولي. فلما تجمع الثري فيكتورز تقدر تطلع الفاينل لوكيشن. فهذا اللي راح نسويه، راح نجمع الثري فيكتورز. يعني تخيل ان في عندك اكس اكسس وواي اكسس، وراح تحط كل الفيكتورز هذولي على الاكس اكسس والواي اكسس او الاكس واي بلين، وبعدين راح تجمعهم. فعندنا هنا اكس، هنا واي اكس، هذا الواي وهذا الاكس اوكي. فالفيكتور الاول راح يكون 5 وراح يكون جاي لفوق، فعندنا هذا الفيكتور الاول اوكي. الفيكتور الثاني راح يكون جاي بهذا الشكل اوكي. الفيكتور الثالث راح يكون جاي كذا. فهذا الفيكتور راح يكون 5، هذا الفيكتور راح يكون 13، وهذا الفيكتور راح يكون 12. فالحين لازم نجمع الثري فيكتورز هذولي عشان نعرف المسافة اللي قطعها الرجل، أو عشان نعرف الفاينل لوكيشن. طيب عندنا معلومة إنه هذه الزاوية راح تكون 22.6 degrees. طيب أوكي، طبعا مثل ما شرحنا بالمقدمة، هذا النوع اللي هو 13 وهي عندك minus 22.6 degrees بالنسبة للإكس أكسس، تقدر تستخدم أكثر من طريقة. تقدر تطلع الكومبوننتس بعدين تحط الإشارات، تقدر تحط الزاوية بإشارة نيجاتيف وتعوض، والإشارات تطلع لك جاهزة بالنسبة للآي والجي، فتقدر تستخدم أي طريقة. فخلنا نشوف. طيب هذا الفيكتور راح يسميه A، هذا الفيكتور راح يسميه B، هذا الفيكتور راح يسميه C. فA إيش راح يكون؟ A راح يكون 5J، positive 5J، فعندنا هنا 5J. B إيش راح يكون؟ B راح يكون minus 12I أوكي، بالنيجاتيف إكس أكسس، فراح يكون minus 12I. بالنسبة للسي اللي هو هذا الفيكتور، فعندنا أول شيء نقدر نقول إن عندنا نيجاتيف 13 كوساين 22.6 أو معلش بوزيتيف أوكي، بوزيتيف 13 كوساين 22.6 I، هذه بالنسبة للآي لأنه الإكس أكسس عند البوزيتيف. وبالنسبة للجي جاي تحت، جاي على النيجاتيف واي أكسس، فنقول إن عندنا هنا ماينس 13 ساين 22.6 degrees. فمثل ما قلت لك واحدة من الثنتين هنا، يا انك تحط ان الواي اكسس راح يكون بالنيجاتيف فتحط هنا اشارة نيجاتيف، يا انك تخلي هذه مثلا بوزيتيف وتقول انه لا الزاوية اصلا ماينس 22.6. نفس الشيء ما راح تفرق، اهم شيء لا تحطهم الاثنين مع بعض عشان ما يتكنسل النيجاتيف مع النيجاتيف ويطلع الجواب خطأ. فهذا راح اخليها بوزيتيف وهذا راح اخليها نيجاتيف اوكي. فالحين اقدر اطلع السي ايش راح يطلع بالضبط؟ السي راح يكون عندنا 13 كوساين 22.6 اللي هو راح يكون 12، فعندنا 12 اي ماينس 13 ساين 22.6 اللي هي راح تطلع 5. 13 ساين 22.6 راح تطلع 5J. فالحين صار عندنا A، صار عندنا B، صار عندنا C، مجرد ما نجمعهم راح يطلع لنا الجواب. فنقدر نقول A plus B plus C كم راح تطلع؟ بالنسبة للI راح يكون عندنا minus 12I plus 12I اللي هي راح تكون 0I. بالنسبة للJ عندنا 5J minus 5J اللي هي أيضا راح تكون 0J. فلو تلاحظ الجواب راح يطلع 0 أوكي. يعني الشخص لما مشى فوق 5 ومشى كذا 13 كيلو ومشى كذا 12 كيلو رجع على نفس النقطة اللي بدأ منها، ولذلك مجموعهم طلع 0. إذن where he started الجواب صحيح.
السؤال السابع يقول what is the angle between vector A 3i plus 4j and the negative y axis. يعني يقول في عندنا فيكتور اللي هو 3i plus 4j جاي تقريبا بهذا الشكل. اوكي هذا فيكتور A. يبغى نطلع الزاوية بين فيكتور A وبين النيجاتيف y axis. تقدر تحل السؤال ذا بأكثر من طريقة. تقدر أول شيء تطلع الزاوية العادية اللي هي مع البوزيتيف x axis وبعدين تضيف عليها 90 درجة. وتقدر تستخدم الدوت برودكت. تفترض انه في عندنا فيكتور ثاني هنا بهذا الشكل مثلا ماينس جي. اوكي ماينس جي وتسوي دوت برودكت بين الاي وبين الماينس جي. يعني مثلا راح اسمي الفيكتور ذا بي وقيمته ماينس جي. فاقدر اقول انه A دوت بي راح تكون ماجنتيود اوف A ماجنتيود اوف B كوساين ثيتا اللي هي الزاوية بينهم. كوساين الزاوية بين الاي وبين البي. فبعدين اقسم الطرفين على ماجنتيود اوف A ماجنتيود اوف B تختفي ماجنتيود A ماجنتيود B. بعدين اخذ الكوساين انفرس فيطلع لي ثيتا راح تساوي كوساين انفرس الكلام ذا كامل. فتقدر تسويها باكثر من طريقه بس لكن الطريقه اللي قلتها اللي هي الطريقه الاولى كانت اسهل اللي هي انك اول شيء تطلع مع البوزيتيف اكس اكسس بعدين تضيف 90 درجه وبس. اوكي فكيف تطلع مع البوزيتيف اكس اكسس اللي هو راح يكون تان انفرس الواي كومبوننت على الاكس كومبوننت اللي هي 4 على 3 4 اوفر 3. كذا راح تطلع لنا الزاويه دي اللي هي كم راح تكون عندنا شيفت تان 4 على 3 اللي هي راح تساوي 53.1 نضيف عليها 90 درجه عشان نطلع الزاويه مع النيجاتيف واي اكسس. فاذا ضفنا 90 كذا راح يطلع الجواب 143 درجة. الجواب مضبوط. نشوف اللي بعده. السؤال الثامن يقول 3 vectors are A is equal to minus 3i, B is equal to minus 5k, C is equal to 2j. What is the value of A dot B cross C? يبغى the value of A dot B cross C. طيب اوكي نبدأ أول شيء نطلع داخل الأقواس اللي هو B cross C. راح يطلع لنا فيكتور بعدين نسوي فيكتور دوت فيكتور راح يطلع لنا كونستنت. فاول شيء نسوي الكروس برودكت بين البي وبين السي. طبعا كروس برودكت شرحت الطريقه دي بسؤال رقم 2. عندنا هنا اي عندنا هنا جي وعندنا هنا كي. هنا راح نحط الفيكتور الاول اللي هو بي وهنا راح نحط الفيكتور الثاني اللي هو سي. فاول شيء اللي هو بي راح يكون 0i 0j minus 5k 0i 0j minus 5k. اوكي بالنسبة للفيكتور الثاني اللي هو C راح يكون 0i 2j 0k. اوكي فنسوي دوت برودكت بين البي وبين السي. راح يكون عندنا هنا في بي كروس سي راح تساوي عندنا هنا قوسين للاي بالنيجاتيف قوسين للجي نيجاتيف للجي وقوسين للكي. فبالنسبة للاي راح نغطي العمود ونغطي الصف. عندنا 0 ضرب 0 ماينس 5 2 ضرب 2 هذا ضرب هذا ماينس هذا ضرب هذا. فراح يكون عندنا 0 ضرب 0 ماينس 5 ضرب 2 اللي هي راح تكون ماينس 10 ضرب ماينس راح تكون بوزيتيف 10. اوكي بالنسبة للجي راح نغطي العمود ونغطي الصف. راح يكون عندنا 0 ضرب 0 ماينس 5 ضرب 0 اللي هي راح تكون 0. بالنسبة للكي راح يكون عندنا نغطي ذا وغطي ذا 0 ضرب 0 0 ضرب 2 ناقص 0 ضرب 0 اللي هي ايضا راح تطلع 0. فراح يطلع لنا البي كروس سي 10 اي. اوكي فعندنا الحين ال A دوت B كروس C راح تكون ال A دوت 10. فإذا كانت ال A ماينس 3i وعندنا هنا 10i فالدوت برودكت راح يكون 10 ضرب ماينس 3 اللي هو راح يكون ماينس 30 والجواب صحيح. نشوف اللي بعده. السؤال التاسع يقول a vector in the xy plane has a magnitude of 25 meter, an x component of 12 meter, and a positive y component. What is the angle? What angle does it make with the positive y axis? يعني يقول في عندنا هنا y component ال x component في عندنا فيكتور جاي بهذا الشكل. اوكي الماجنتيود 25 ال x component 12. يبغانا نطلع الزاوية هذه الزاوية مع الواي اكسس مع البوزيتيف واي اكسس. طيب اللي نقدر نسويه هو اننا نقدر نطلع الزاويه هذه اللي هي ثيتا اللي هي بين الفيكتور وبين البوزيتيف اكس اكسس. بعدين نقدر نطلع هذه عن طريق اننا نطرح 90 من الزاويه ذي يطلع لنا الزاويه ذي.
فاول شيء نبغى نطلع الزاويه دي. كيف ممكن نطلع الزاويه دي؟ احنا نعرف انه البروجيكشن للفيكتور على الاكس اكسس او الاكس كومبوننت للفيكتور ده راح يكون 25 كوساين الزاويه دي اللي هي ثيتا. اوكي، 25 كوساين الزاويه راح يطلع لك الاكس كومبوننت، والاكس كومبوننت معطى اللي هو 12. فكذا نقدر نطلع الزاويه بسهوله. راح نقسم الطرفين على 25، راح يصير عندنا هنا 25، هذه راح تختفي، وراح نقول انه ثيتا راح تكون الكوساين انفرس، كوساين انفرس ل 12 على 25. فكذا نكون طلعنا الزاويه ذي بسهوله. الزاويه راح تكون شيفت كوساين 12 على 25، شفت كوساين 12 على 25 اللي هي راح تطلع 61.3. الزاويه راح تطلع 61 ديجريز اللي هي هذه 61 ديجريز. طبعا عشان نطلع هذه الزاويه، هذا كامل راح يكون 90، هذه الزاويه راح تكون 61، اذا الزاويه راح تكون 90 ناقص 61. 90 ناقص 61 هي الزاويه with the positive y axis. 90 minus 61 راح يطلع 29 ديجريز. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. السؤال العاشر سؤال بسيط، يقول a is equal to 2i minus 3j, b is equal to 1i minus 2j, what is a minus 2b؟ أعطانا ال a 2i minus 3j، أعطانا ال b 1i minus 2j I minus 2j. يبغى نطلع a minus 2b. a minus 2b اللي هي راح تكون a اللي هي 2i minus 3j minus 2b اللي هو راح يكون I minus 2j. طيب نوزع الضرب على الجمع هنا، فهذا راح تكون 2i minus 3j مثل ما هي. هذا راح تكون minus 2 ضرب i اللي راح تطلع لنا minus 2i، هنا minus 2 ضرب minus 2j اللي راح تكون plus 4j، فراح يطلع لنا 2i minus 2i، هذا راح تكون 0، وعندنا هنا minus 3j plus 4j اللي راح تكون plus 1j. اوكي، اذا 1j متر. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 11 يقول if a is equal to I plus j, b is equal to I minus j, what is the angle between a and b؟ تقدر تحلها بشكل بديهي وتقدر تستخدم الدوت برودكت. فبالنسبة لي إذا تبغى تحلها يعني بديهيا، ال a راح يكون I plus j يعني راح يكون جاي بهذا الشكل بزاوية 45 درجة. طبعا جاي هنا 45 درجة ينصف الزاوية هذه، لأن عندنا هنا y، هنا عندنا 1i، هنا عندنا 1j، والبي راح يكون I minus j اللي هو I minus j، فراح يكون جاي بهذا الشكل. أيضا راح ينصف الزاوية ذي اللي هي 90 درجة، راح تكون 45 درجة 45 درجة. فتقدر مباشرة تعرف أن هذه الزاوية بينهم راح تكون 45 و45 اللي هي راح تكون 90 درجة. إذا تبغى تحلها بالتفصيل أو إذا أعطاك أرقام معقدة مثلا يعني ما هي بهذا الوضوح، تقدر تستخدم الدوت برودكت. فتقول إنه A دوت B راح يكون الماجنتيود لل A ضرب الماجنتيود لل B ضرب كوساين الزاوية بينهم. الزاوية بينهم هي اللي احنا نبغاها، فتقدر تقسم الطرفين على الماجنتيود لل A الماجنتيود لل B والماجنتيود لل B، فهذه تختفي من هنا. تقدر تقول إنه ثيتا راح تكون الكوساين انفرس، فتاخذ الكوساين من هنا وهنا راح يصير عندنا كوساين انفرس للرقم ذا كامل، راح تطلع لك الزاوية ثيتا. إذا ثيتا راح تكون كوساين انفرس ل A دوت B على magnitude of A ضرب magnitude of B اللي هي راح تكون كوساين انفرس ل A دوت B اللي هو عندنا 1 ضرب 1 زائد 1 ضرب ماينس 1. اوكي، 1 ضرب 1 اللي هو 1 زائد 1 ضرب ماينس 1 اللي هو ماينس 1، يعني راح يطلع لنا صفر. اوكي، فكوساين انفرس للصفر بغض النظر عن ايش الماجنتيود راح ما تفرق ايش راح يطلع الرقم اللي تحت، بالاخير راح يطلع صفر. فراح يطلع عندنا كوساين انفرس للزيرو اللي هو طبعا 90. الجواب 90. نشيك شيفت كوساين زيرو راح يكون 90 درجة. اوكي، الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال 12 يقول let A equals 2i plus 3k and b equals 2i plus k, what is the vector d؟ a minus b بين قوسين cross a. اوكي، اعطانا a، قال a راح تساوي 2i plus 3k.
2i plus 3k. b راح تساوي 2i plus k 2i plus k. فيبغانا نطلع ال d اللي هو minus a cross k. يبغانا نطلع d راح يساوي a minus b cross ال a. طيب أول شيء راح نطلع a minus b. لما يطلع لنا الفيكتور راح نسوي كروس مع ال a. فأول شيء إيش راح يكون a minus b؟ a minus b ببساطة راح يكون 2 minus 2 راح تطلع 0. 3 minus 1 راح تطلع 2k. كذا طلعنا a minus b. فالحين نبغى نسوي a minus b كروس a. مثل ما شرحت بصار رقم 2 نقدر نسوي الطريقة هذه. عندنا هنا i، عندنا هنا j، عندنا هنا k. هنا راح نحط الفيكتور الأول وهنا راح نحط الفيكتور الثاني. الفيكتور الأول إيش هو؟ الفيكتور الأول هو a minus b. الفيكتور الثاني هو a. طبعا إذا قلبتها تختلف، الجواب يختلف نهائيا يعني كليا. فشو اسمه، عندنا الأول اللي هو راح يكون a minus b والثاني راح يكون a. فa minus b اللي هو راح يكون عندنا 0 لل i 0 لل j وعندنا 2 لل k. والفيكتور الثاني اللي هو a راح يكون 2 0 3 2i 0 j 3k. اوكي الحين عشان نطلع الكروس برودكت راح يكون في عندنا دي اوكي تساوي عندنا قوسين للاي وعندنا قوسين للجي بالنيجاتيف. بالنسبه للجي راح يكون نيجاتيف وعندنا قوسين للكي. فبالنسبه للاي نغطي العمود ونغطي الصف. راح يكون عندنا هذا ضرب هذا ماينس هذا ضرب هذا. 0 ضرب 3 ماينس 2 ضرب 0 اللي راح تطلع 0. اوكي 0 ماينس 0. وبالنسبة للجاي نغطي العمود ونغطي الصف. عندنا 0 ضرب 3 ماينس 2 ضرب 2 اللي راح تكون ماينس 4. بالنسبة للكي نغطي العمود نغطي الصف. 0 ضرب 0 ماينس 0 ضرب 2 اللي راح تكون 0. فراح يطلع لنا دي is equal to هذه صفر هذه صفر. ماينس ضرب ماينس راح تكون بوزيتيف. عندنا 4j بوزيتيف 4j هو الجواب. والجواب مضبوط. حلو نشوف اللي بعده. سؤال رقم 13 يقول in figure 2 A is magnitude 12 angle 60, B is magnitude 8 angle 300. What is the x component of A minus B؟ يبغى نطلع A minus B مو A minus B ال x component فقط لا A minus B. فنقدر نطلع ال x component ل A ونقدر نطلع ال x component ل B بعدين نطرح A minus B. فما يحتاج إنه نطلع ال y components نطلع ال x components فقط. فبالنسبة لل A نقدر نقول انه A is equal to اذا جينا نبغى نطلع الاكس كومبوننت راح نقول عندنا 12 كوساين 60. عندنا هنا 12 كوساين 60 I زائد something j. اوكي في عندنا هنا رقم راح يعبر عن الجي بس مو لازم نطلعه. نفس الشيء بالنسبة للبي. اذا جينا نبغى نطلع الاكس كومبوننت مثل ما قلنا في المقدمة عندك اكثر من طريقة. نقدر نقول انه هنا عندنا 8 كوساين 300. نقدر نقول 8 كوساين 300. نقدر ايضا نقول 8 كوساين 60. نقدر نقول 8 كوساين ماينس 60. كلها راح تطلق نفس الجواب. عندنا 8 كوساين 300 I بلس something j. ما يحتاج نطلع الجي لأننا نبغى نطلع الاكس كومبوننت فقط. فهذه كم راح تطلع وهذه كم راح تطلع. عندنا 12 كوساين 60 12 كوساين 60 هذه راح تطلع 6. هذا راح تطلع 6. وعندنا 8 كوساين 300 هذه راح تطلع 4. هذه راح تطلع 4. فالحين يقول what is the x component of a minus b. فإذا جينا نطلع a minus b راح يكون عندنا 6 minus 4 is equal to 2i plus هذه ناقص هذه راح يطلع لك something j. هو قاعد يسألنا عن ال x component اللي هو راح يكون 2. الجواب 2 مترز مضبوط. حلو نشوف اللي بعده. سؤال 14 يقول 3 vectors A, B and C are such that C is equal to A plus B. يعني قلنا انه C يساوي A plus B. B is equal to 5i, C is equal to 5j. Find the angle between A and B. اعطانا B اعطانا C. نقدر عن طريقهم نطلع A لأن اعطانا المعادلة ذي. بعد ما نطلع A يصير عندنا A وعندنا B. يبغاك تطلع الانجل between A and B. فا اوكي اول شيء راح نطلع ال A.
طبعا ال A راح يكون إذا ودينا B للطرف الثاني A راح تكون C minus B. C أعطانا إياها، B أعطانا إياها، C راح تكون 5J، B راح تكون 5I، ف راح يكون عندنا C اللي هي 5J minus B اللي هي 5I، فراح يطلع لنا إيه minus 5I plus 5J. اوكي كذا طلعنا A. طيب الحين عندنا A وعندنا B، يبغى نطلع الزاوية بين A و B. اوكي هذه هي A و B موجودة اللي هي راح تكون 5I، فكم الزاوية بين التو فيكتورز هذولي؟ نقدر نستخدم الدوت برودكت عشان نطلع الزاوية بينهم. الدوت برودكت ايش يقول؟ الدوت برودكت يقول A دوت B is equal to magnitude of A ضرب magnitude of B ضرب كوساين الزاوية بينهم. فإذا قسمنا الطرفين على magnitude of A magnitude of B هذا راح تختفي من هنا، وإذا أخذنا كوساين انفرس للطرفين راح نقدر نطلع ثيتا، فنقول إن ثيتا راح تساوي كوساين انفرس ل A دوت B على magnitude of A ضرب magnitude of B اللي راح تكون كوساين انفرس ل كم A دوت B. A دوت B راح يكون عندنا الآي ضرب الآي راح تكون ماينس 25 ماينس 5 ضرب بوزيتيف 5 راح تكون ماينس 25. الجي هنا نقدر نقول انها صفر، 5 ضرب صفر راح تختفي، فعندنا فوق ماينس 25 هو الدوت برودكت بين A وبين B. تحت عندنا الماجنتيود للA، الماجنتيود للA راح يكون جذر 5 سكويرد زائد 5 سكويرد اللي هي راح تكون جذر 25 سكويرد. اوكي جذر 5 سكويرد زائد 5 سكويرد او ماينس 5 سكويرد، بس طبعا الماينس لما تحطه تحت السكويرد يختفي. اوكي خلينا نكتب بالتفصيل، خلينا نكتب بالتفصيل شوي. الماجنتيود للA راح يكون جذر ماينس 5 سكويرد زائد 5 سكويرد اللي هو طبعا راح يكون جذر 25 زائد 25 نقدر نقول جذر 50. الماجنتيود للB طبعا راح يكون 5. اوكي عندنا جذر 5 سكويرد اللي هو راح تكون 5. فتحت راح يصير عندنا الماجنتيود للA ضرب الماجنتيود للB اللي هو عندنا 5 ضرب جذر 50 5 جذر 50. فناخذ الكوساين انفرس لذا الرقم راح يطلع لنا الزاوية اللي هو يبغاها اللي هي بين A و B. فعندنا شيفت كوساين ماينس 25 على 5 جذر 50 ماينس 25 على 5 جذر 50. الجواب راح يطلع 135 درجة هي الزاوية بين فيكتور A وفيكتور B اللي هو يبغاها. الجواب مضبوط. حلو نشوف اللي بعده. سؤال رقم 15 يقول two vectors A and B are shown in figure 3. Each vector has a magnitude of 5. Find the magnitude of the resultant vector R اللي هو A plus B and the angle between R and the positive X axis. اوكي اعطانا فيكتور A واعطانا فيكتور B، اعطانا الزاوية اعطانا الماجنتيود، اعطانا الزاوية اعطانا الماجنتيود. راح نطلع الاكس واي كومبوننت والاكس واي كومبوننت ونجمعهم مع بعض، بعدين راح نطلع الماجنتيود والزاوية. تقدر بديهيا تعرف ان الزاوية 90 لانه هذه يعني جاية بزاوية 45 وهذه جاية بزاوية 45 مع الواي اكسس، فتقدر مباشرة تعرف ان الاكس كومبوننت والاكس كومبوننت راح يكنسلوا بعض على انه هذا بالبوزيتيف وهذا بالنيجاتيف والماجنتيود متساوية، هذا 5 وهذا 5. تقدر مباشرة تعرف ان الاكس كومبوننت راح يكون صفر وتتعامل مع الواي كومبوننت. لكن خلينا نحلها بالتفصيل ونشوف ايش راح يطلع الجواب. طيب اوكي اول شيء بالنسبة ل A راح يكون عندنا 5 كوساين 45 اي 5 كوساين 45 اي زائد 5 ساين 45 جي. وبالنسبة لبي راح يكون عندنا 5 كوساين 135 اي زائد 5 ساين 135 جي. فكم راح يطلع ال A وكم راح يطلع ال B وراح نجمعهم. اوكي فهنا راح يطلع لنا 5 كوساين 45 اللي هي راح معليش هذه كوساين 5 كوساين 45 راح تطلع 3.53. فهنا راح يطلع لنا 3.53 اي. عندنا هنا 5 ساين 45، طبعا 45 الساين والكوساين ما راح تفرق، فنفس الشيء راح يطلع لنا 3.53 جي. وبالنسبة ل B راح يكون عندنا 5 كوساين 135
5 كوساين 135 هذا راح تطلع نيجاتيف 5.3 نيجاتيف 5 لا عفوا نيجاتيف 3.53 اي. وهنا للجاي راح يكون عندنا 5 ساين 135 فنحول الكوساين الى ساين راح تطلع لنا 3.53 بلس 3.53 جي. فالحين اذا جينا نجمعهم راح يطلع لنا بلس 3.53 اي ماينس 3.53 اي راح تروح مع بعض، وهنا راح يطلع لنا 3.53 بلس 3.53 زائد 3.53 اللي هي راح تطلع 7.06. هو قربها راح تطلع 7.1 جي. اوكي كذا طلع لنا الجواب 7.1 جي، يعني resultant فيكتور او الار راح يكون جاي على الواي اكسس والماجنتيود راح يكون 7.1. فالماجنتيود راح يكون 7.1 والزاوية مع الاكس اكسس راح تكون 90 درجة. الجواب صحيح. مثل ما قلت لك تقدر تحل السؤال بشكل بديهي ان هذه 45 من هنا وهذه 45 من هنا، فاكيد البروجيكشن ده والبروجيكشن ده على الاكس راح يتكنسلوا، وتعرف انه هذا وهذا الواي اكس الواي كومبوننت حقهم راح يكون نفس الواي كومبوننت، فتقدر تطلع الواي كومبوننت الواحد منهم وتضربه في اثنين. يعني زي ما انت شفت الواي كومبوننت طلع نفس الشيء 3.53. المهم تقدر تحلها بديهيا، تقدر تحلها بالطريقه الطويله. الجواب طلع مضبوط. نشوف اللي بعده. سؤال 16 يقول two displacement vectors A and B have equal magnitudes of 10. Vector A is along the positive y-axis. Vector B makes 45 degrees counterclockwise with the positive x-axis. Find the vector C such that B plus C is equal to 2A. اوكي في عندنا هنا هذا ال XY plane. يقول في عندنا الفيكتور الأول اللي هو A راح يكون جاي along the positive y-axis. الماجنتيود راح يكون 10. الفيكتور الثاني اللي هو B هذا A. الفيكتور الثاني اللي هو B راح يكون 45 degrees counterclockwise with the positive x-axis. عكس عقارب الساعة 45 degrees، فراح يكون جاي بهذا الشكل. فعندنا هنا 45 درجة نفس الماجنتيود راح يكون 10 وهذا راح تكون 45. فالحين يبغى نطلع فيكتور سي. فيكتور سي يبغى نطلع كم قيمته. اعطانا المعادله هذه اللي هي b plus c is equal to 2a. b plus c is equal to 2a، فمباشره نقدر ندي بها الطرف الثاني تطلع لنا c is equal to 2a minus b. اوكي فc راح تكون 2a minus b اللي هي احنا نبغاها طبعا. طيب فيكتور A ايش راح يكون؟ فيكتور A طبعا راح يكون 10 جي بوزيتيف 10 جي. فيكتور B ايش راح يكون؟ راح يكون في عندنا x كومبوننت و y كومبوننت. اوكي بالنسبه للاكس كومبوننت راح يكون 10 كوساين 45 10 كوساين 45 i 10 ساين 45 جي. اوكي فB راح يطلع نحسبه 10 كوساين 45 اللي هي راح تطلع 5 روت 2 او 7.07. فهنا راح يطلع لنا 7.07. هنا نفس الشيء راح يطلع لنا 7.07 لان الكوساين والساين لل 45 نفس الشيء، فهذا راح تطلع لنا ايضا 7.07. الحين بعد ما صار عندنا الاي والجي والاي والجي نقدر نطلع سي بسهوله. فسي راح تساوي 2 ضرب A ماينس B اللي هي راح تكون 2 ضرب A ايش راح تطلع؟ 2 ضرب A راح تصير 20 جي ماينس B اللي هي راح تطلع ماينس 7.07 I ماينس 7.07 جي. راح يطلع لنا الجواب النهائي. بالنسبة للاي راح يكون ماينس 7.07 I، بالنسبة للجي راح يكون عندنا ماينس 7.07 زائد 20 ماينس 7.07 زائد 20 اللي هي راح تطلع 12.9. اوكي فنقدر نقول هنا زائد 12.9 جي. فهذا هو سي اللي هو يبغاه. هو قربها ف 7.07 خلاها 7 فقط و 12.9 خلاها 13. راح يطلع لنا ماينس 7 اي بلس 13 جي. الجواب مضبوط. حلو شوف اللي بعده. سؤال 17 يقول as shown in figure 4 a block moves down on a 45 degrees inclined plane of 2.5 meter length then horizontally for another 2.5 meter and then falls down vertically a height of 2.5 meters.
find the magnitude and direction of the resultant displacement vector of the block. يعني يقول البلوك مشت كذا بعدين كذا بعدين كذا، هذا فيكتور هذا فيكتور هذا فيكتور، يبغى نطلع الريزلتنت فيكتور يعني الديسبيسمنت كامل اللي هي طبعا راح تكون مجموع الثري فيكتورز. اوكي مجموع الثري فيكتورز راح تكون الفيكتور ذا. طيب اوكي يبغى نجمع الثري فيكتورز. طيب عندنا الواي اكس واي بلين، عندنا الفيكتور ذا راح يكون 2.5 جاي بهذا الشكل 45 ديجريز. اوكي هو قال لنا انه راح يكون جاي هنا فنقدر نخليه جاي كذا. طبعا بالنسبه للفيكتورز لما يكون مثلا جايك بهذه الرسمه تقدر انت تحط الفيكتور كيف ما تبغاه، اهم شيء ان الديجري ما تتغير اوكي والماجنتيود ما يتغير. يعني الفيكتور هذا مثلا اذا اعطاني اياه هنا اقدر ادفه الى هنا ما في اي مشكله، لازم يكون موازي ولازم يكون نفس الطول. اذا في تو فيكتورز متوازيين ولهم نفس الطول هذول الفيكتورز متساويين. اوكي اهم شيء الدايركشن ما يتغير والطول ما يتغير. فاحنا طبعا نخلي الفيكتورز بهذا الشكل بحيث انه كلها تبدا من الاوريجن عشان نقدر نطلع الكومبوننتس ونجمعها ويصير الحل سهل. ف بالنسبه لذا الفيكتور ذا قال لنا انه راح يكون 45 ديجريز بالنسبه لهذا الشيء، يعني بالنسبه لهذا المكان هنا راح يكون 45 اللي هو طبعا ايضا راح يعطينا هنا 45. اوكي اذا كانت هذه الزاويه مع الهوريزونتال 45 فالزاويه هنا ايضا راح تكون 45 لانه هذا مثلث 90 درجه. اوكي اذا هذه 45 هذه 45 هذه 90 يطلع مجموع الزاويه 180 يعني مضبوط. فالزاويه هذه راح تكون 45 ديجريز. عندنا الفيكتور الثاني جاي بهذا الشكل 2.5 ايضا، وعندنا الفيكتور الثالث جاي بهذا الشكل ايضا 2.5. فعندنا مجموع الثري فيكتورز هذولي هو راح يطلع الديسبيسمنت او الريزلتنت ديسبيسمنت فيكتور. طيب اوكي عندك اكثر من طريقه عشان نطلع فيها الكومبوننتس. انا راح اسمي الفيكتور هذا A، راح اسمي الفيكتور هذا B، راح اسمي الفيكتور هذا C. بالنسبه ل A و C واضحين جدا. فيكتور A راح يكون -I. اوكي فيكتور مو -I -2.5I. هو اعطاك الماجنتيود قال لك الماجنتيود راح يكون 2.5 فراح يكون عندنا -2.5I -2.5I. بالنسبه ل B مثل ما شرحنا بالمقدمة عندك أكثر من طريقة عشان تطلع الكومبوننتس لهذا الفيكتور. أقدر أقول إنه أوكي بما إنه هذه 45 أقدر أطلع البروجيكشن حق ذي على ذا اللي هو راح يكون magnitude of B كوساين الزاوية magnitude of B كوساين 45. أقدر أيضا أطلع البروجيكشن حق فيكتور B على الأكسس ذا اللي هو راح يكون هذه 45 درجة فنقدر نقول أيضا magnitude of B كوساين 45. في أكثر من طريقة نقدر نقول أوكي عندنا 2.5 أو -2.5 لأنها جاي بالنيجاتيف كوساين 45 -2.5 ساين أو كوساين 45 ما راح تفرق. هذه I وهذه J. طيب كم راح تطلع؟ راح يكون عندنا 2.5 كوساين 45 هذه راح تكون 1.77. اوكي فراح يكون عندنا -1.77 -1.77 هنا 1.77. هذه ساين 45 كوساين 45 متساويين فنفس الشيء، هذه راح تكون 1.77. فكذا طلعنا البي. اوكي طلعنا الاي والجي بالنسبه للبي. بالنسبه للسي جدا واضح راح يكون -2.5 جي -2.5 جي. فالريزلتنت فيكتور راح يكون مجموع الفيكتورز هذه. فيبغى نطلع A بلس B بلس C اللي هي راح تكون نجمع الايز عندنا -2.5 عندنا -1.77 هذه راح تطلع -4.27 -4.27I. وبالنسبة للجي عندنا -1.77 -2.5 نفس الشيء راح تطلع -4.27J. فكذا طلعنا الفيكتور. طبعا هو ما يبغى الاكس كومبوننت والواي كومبوننت، هو يبغاها بالديجريز بالماجنتيود والديجري. فالماجنتيود راح يكون عندنا جذر -4.27 سكويرد زائد -4.27 معليش 27
سكويرد الكل تحت الجذر اللي هي كم راح تطلع؟ راح يطلع لنا جذر 4 بوينتس سكويرد زائد سكويرد، هذا راح تكون minus 4.27، هذا أيضا راح تكون minus 4.27. طبعا النيجاتيف راح يروح، فراح يطلع لنا 6.038 اللي هو 6. كذا طلعنا الماجنتيود ب6. بالنسبة للانجل راح نقول tan inverse y على الاكس اللي هو راح يكون minus 4.27 على minus 4.27 اللي هو طبعا tan inverse لل1. tan inverse لل1 كم راح يطلع؟ شوف tan minus 2 minus 4.27 على minus 4.27 طلع لنا 45 درجة. طبعا انت بعد ما تاخذ التان انفرس لازم دائما تشيك على الجواب، اوكي؟ تشوف هل فعلا 45 درجة تعبر عن الجواب ولا لا. لو تلاحظ بحقنا الفيكتور ده عندنا ماينس ماينس، يعني راح يكون نيجاتيف اكس نيجاتيف واي، يعني المفروض انها تكون جايه بالثيرد كوادرنت، لكن انا الحاسبه طلعت لك الجواب بالفيرست كوادرنت. فدائما لما يطلع لك الجواب من الآلة الحاسبة بالتان انفرس غلط لازم تزود 180، فنزود 180 راح يطلع لنا الجواب 225. اوكي، فالجواب راح يصير 225 اللي هي طبعا جايه بهذا الشكل، يعني الفيكتور راح يكون جاي بهذا الاتجاه 245 درجة. طيب هنا سألنا عن ايش؟ هنا سألنا عن below the horizontal axis. اوكي، هنا اعطاك اياها بالهوريزونتال اكسس كم ديجريز هذه راح تطلع. طبعا 222 هذه راح تكون 180، نطرح 180 من 222 225 راح يطلع لنا انه هذه 45 درجة. اوكي، الزاوية كاملة with the positive x axis راح تطلع 225، لكن الزاوية هذه with the horizontal اللي هي قريبة راح تكون 225 ناقص 180 اللي هي 45 درجة. كذا طلعنا الماجنتيود وطلعنا الزاوية 6 متر and 45 degrees below the horizontal axis. الجواب مضبوط. سؤال رقم 18 يقول which of the following is not a unit vector. طيب ايش هو اليونت فيكتور؟ اليونت فيكتور هو الفيكتور اللي الماجنتيود تبعه يساوي 1. اوكي، الحين راح نشوف كل واحد من الفيكتورز هذولي ونشوف كم الماجنتيود. اذا الماجنتيود يساوي 1 اذا هذا يونت فيكتور، اذا الماجنتيود ما يساوي 1 اذا هو اللي الجواب اللي هو not a unit vector. بالنسبة طبعا هذا هو الجواب الصحيح. اوكي، راح نبدأ من الأخير، راح نبدأ من هذه. إذا جينا نشوف هذه 0.6j plus 0.8k 0.6j plus 0.8k. طبعا الماجنتيود راح يكون جذر 0.6 سكويرد زائد 0.8 سكويرد اللي هي راح تطلع جذر 0.6 سكويرد plus 0.8 سكويرد طلع 1. اوكي، الماجنتيود 1، اذا هذا يونت فيكتور. طيب نشوف اللي بعدها اللي هي 1 over root 3i plus j plus k، يعني عندنا 1 over root 3i plus 1 over root 3j plus 1 over root 3k. فطبعا الماجنتيود راح يكون جذر 1 over root 3 الكل سكويرد زائد 1 over 3 الكل root 3 كل سكويرد زائد 1 over root 3 سكويرد. فكم راح تطلع هذه؟ راح يطلع لنا 1 over 3 زائد 1 over 3 زائد 1 over 3. طبعا ثلث زائد ثلث زائد ثلث راح يساوي 1، جذر الواحد ايضا راح يساوي 1، فهذه راح تساوي 1. اذا الفيكتور ذا يونت فيكتور لان الماجنتيود يساوي 1. طيب نشوف اللي بعده اللي هو j cross i. طبعا j cross i راح يساوي minus k. في طريقة هذه أنا دائما استعملها، إنه عندنا هنا I عندنا هنا J عندنا هنا K، فعشان نسوي الكروس برودكت هنا راح هذه يضرب هذا راح تصير بوزيتيف K، J يضرب K راح تصير بوزيتيف I يضرب J راح يصير بوزيتيف K. إذا عكست مثلا K كروس J راح يطلع نيجاتيف I كروس K راح يطلع نيجاتيف J، K كروس J يطلع لك نيجاتيف I. الحين وصلنا عن J كروس I راح تكون نيجاتيف K. طبعا نيجاتيف K يونت فيكتور. اوكي، إذا جيت تاخذ الماجنتيود اللي هو جذر 1 سكوير طبعا راح تطلع 1 يونت فيكتور، فهذه راح تكون يونت. طيب اوكي، الحين بالنسبة لهذه اللي هي A على الماجنتيود اوف A، يقول لك إذا كان في عندنا أي فيكتور وقسمناه على الماجنتيود لذا الفيكتور راح يطلع لنا يونت فيكتور.
مهما كان الفيكتور ده. طبعا هذا القانون صحيح، القانون ده موجود بالماث اتوقع، اللي يقول لك اذا كان في عندك اي فيكتور اقسم الفيكتور ده على الماجنتيود للفيكتور نفسه، فراح يطلع لك الفيكتور النهائي، هذا الفيكتور كامل راح يطلع لك يونت فيكتور، راح يطلع ماجنتيود 1. خلينا نجرب. اذا مثلا في عندنا فيكتور مثلا انا راح اخليه ايه الفيكتور ده مثلا 3i plus 4j. اوكي 3i plus 4j على سبيل المثال. فاذا جينا نقسم هذا الفيكتور على الماجنتيود، طبعا كم الماجنتيود للاي هنا؟ الماجنتيود للاي هنا راح يكون جذر 3 سكويرد زائد 4 سكويرد اللي هي 9 زائد 16 راح تكون 25، جذر 25 راح يساوي 5. اذا جيت اقسم الاي على الماجنتيود اوف اي راح يطلع لي يونت فيكتور. عندي هنا الاي على الماجنتيود اوف اي راح يساوي 3 على 5 زائد 4 على 5، 3 على 5 i زائد 4 على 5 j. لو تلاحظ جيت تاخذ الحين الماجنتيود حق الفيكتور ذا لازم يكون يونت فيكتور، هذا هو القانون. فراح نجرب نقول جذر 3 على 5 سكويرد زائد 4 على 5 سكويرد، فكم راح تطلع؟ عندنا هنا 3 على 5 سكويرد زائد 4 على 5 سكويرد، طلعت 1. فأي فيكتور تقسمه على الماجنتيود تبعه راح يطلع لك الماجنتيود لهذا الفيكتور كامل 1، راح يطلع لك هذا يونت فيكتور، فهذا أيضا يونت فيكتور. طيب نشوف أخيرا الجواب اللي هو not a unit vector اللي هو i plus j over 2. طبعا i plus j over 2 هذه ما راح تكون يونت فيكتور، اللي هي نص i زائد نص j. هل هذا يونت فيكتور ولا لا؟ هذا ما هو يونت فيكتور. إذا جينا ناخذ الماجنتيود راح يطلع لنا 1 over 2 سكويرد زائد 1 over 2 سكويرد، ما راح يطلع 1. كم راح يطلع؟ جذر عندنا هنا خليها 0.5 بدل نص، 0.5 سكويرد زائد 0.5 سكويرد اللي هي راح تطلع 0.7. لو تلاحظ ما طلع الماجنتيود 1، فهذا ما هو يونت فيكتور. Which of the following is not unit vector? I plus j over 2 هو الجواب. سؤال رقم 19 يقول two vectors A and B have the components in meters ax minus 4 ay 3 bx 5 by 12. Find the angle between the directions of A and B. يعني عندنا A اللي هو راح يكون minus 4i plus 3j minus 4i plus 3j، وعندنا B اللي هو راح يكون 5i plus 12j plus 12j. هذول التو فيكتورز يبغى نطلع الزاويه بينهم، نقدر نستخدم الدوت برودكت عشان نطلع الزاويه. قانون الدوت برودكت يقول لك انه A دوت B يساوي الماجنتيود اوف A ضرب الماجنتيود اوف B ضرب كوساين الزاويه بينهم. اذا قسمنا الطرفين على الماجنتيود اوف A والماجنتيود اوف B هذا اللي يختفوا من هنا، ونقدر الحين نقول انه كوساين انفرس للرقم ده راح يطلع لنا الزاويه. فالزاويه راح تكون كوساين انفرس لا A دوت B على ماجنتيود اوف A ضرب ماجنتيود اوف B. اوكي، فكم راح تطلع الزاويه اللي هو يبغاها؟ كوساين انفرس اول شيء ال A دوت B كم راح يطلع؟ عندنا ماينس 4 ضرب 5 راح تكون ماينس 20، وعندنا 3 ضرب 12 راح تكون 36 بلس 36. تحت عندنا الماجنتيود اوف A ضرب الماجنتيود اوف B. طيب الماجنتيود اوف A كم راح يطلع؟ الماجنتيود اوف A راح يكون جذر 4 سكويرد زائد 3 سكويرد اللي هي راح تكون 5. 16 زائد 9 25، جذر 25 راح يكون 5. الماجنتيود للB راح يكون جذر 5 سكويرد زائد 12 سكويرد اللي هي راح تطلع 13. خلينا نشيك، جذر 5 سكويرد زائد 12 سكويرد راح تطلع 13. فعندنا الماجنتيود للA والماجنتيود للB نضربهم تحت هنا 5 ضرب 13، فكم راح تطلع الزاوية؟ عندنا شيفت كوساين minus 20 plus 36 على 5 ضرب 13. الجواب راح يطلع 75.7. هو قربها خلاها 76 degrees. الجواب صحيح. طبعا هنا قال لك the angle between the directions of A and B ما تفرق، إذا هذا الفيكتور كذا وهذا الفيكتور كذا الزاوية اللي بينهم هي نفس الزاوية بين الدايركشنز، ف يعني ما تفرق أي شيء. الجواب 76. نشوف اللي بعده.
سؤال 20. Starting from the origin, a boy walks 3.5 meters south, then 10 meters at 30 degrees north of east. 3.5 meters south, 10 meters at 30 degrees north of east. يعني هذا الايست 30 درجة شمالا بالنسبة للشرق. فإذا كان هذا الايست، هذا راح يكون 30 degrees north of east. مسافة 3.5 متر، مسافة 10 متر. Finally 10 meters west للغرب 10 أمتار. Find the resultant displacement vector. Take east along the positive x-axis, north along the positive y-axis. اوكي طيب resultant vector او المسافة اللي قطعها displacement راح تكون جمع ال 3 فيكتورز هذولي، هذا زائد ده زائد ده، راح تكون تقريبا جايه بهذا الشكل. طيب اوكي، كيف راح نجمع الفيكتورز؟ راح نطلع الكومبوننتس، الاكس كومبوننت والواي كومبوننت لكل فيكتور راح نجمعهم مع بعض. فعندنا هنا الواي اكسس وعندنا هنا الاكس اكسس. قال لك اول شيء 3.5 متر ساوث، هذه 3.5 مترز للاسفل. بعدين عندنا 10 مترز نورث اوف ايست جاي بهذا الشكل، هذه 30 درجة، هذا الماجنتيود 10، هذا الماجنتيود 3.5. finally 10 مترز ويست 10 امتار للغرب 10 مترز. طيب انا راح اسمي هذا A، راح اسمي هذا B، راح اسمي هذا C. A راح يكون عندنا X component و Y component. ال X component راح يكون 10 كوساين 30 I، ال Y component راح يكون 10 ساين 30 J. بالنسبة لل B راح يكون minus 10 I minus 10 I، وبالنسبة لل C راح يكون minus 3.5 J minus 3.5 J. بالنسبة ل خلينا نطلع الأرقام كم راح تطلع. عندنا 10 كوساين 30 10 كوساين 30 هذه راح تكون 543 أو 8.66. هنا عندنا 8.66. 10 ساين 30 هذه راح تطلع 5. 10 ساين 30 راح تكون 5. الحين صار عندنا A و B و C. عشان نطلع الديسبليسمنت resultant displacement vector راح نجمعهم مع بعض. فبالنسبة للI راح يكون عندنا 8.66 minus 10 8.66 minus 10 هذه راح تكون الI راح تكون minus 1.34 minus 1.34I. وبالنسبة للJ راح يكون عندنا plus 5 minus 3.5 اللي راح تكون 1.5 plus 1.5. 5 ناقص 3.5 راح تطلع positive 1.5 J. كذا طلعنا resultant displacement vector minus 1.34I plus 1.5 J متر. الجواب صحيح. حلو، نشوف اللي بعده. سؤال 21 يقول in the cross product f is equal to v cross b take v is equal to 2i, f is equal to 6j and the x component of vector b equals 0. What then is b in unit vector notation? اوكي طبعا سؤال رقم 2 انا شرحت احسن طريقه انك تسوي فيها الكروس برودكت اللي فيها determinant. اوكي عندنا i عندنا j عندنا k. طيب على العموم السؤال ذا اعطانا فيها الاف واعطانا فيه اللي هو ال v ويبغانا نطلع البي. اوكي قال لك اف راح تساوي v كروس b. طيب الاف موجوده والفي موجوده وبالبي اعطانا معلومه، قالنا انه البي راح تكون the x component of vector b equals 0. يعني في عندنا هنا 0i plus في عندنا رقم للجي بي واي جي، في عندنا ايضا رقم بالنسبه للكي بي زد كي. فيبغالنا نطلع البي واي والبي زد. اذا طلعنا البي واي والبي زد نقدر بعدين نعرف البي. طيب هو عندنا في كروس بي، فعشان تطلع البرودكت الكروس برودكت مثل ما سوينا في الاسئله اللي راحت، اول شيء هنا راح تحط الاول اللي هو في وهنا تحت راح تحط الثاني اللي هو بي. بالنسبه للفي قال لك الفي راح تكون فين الفي 2i، فعندنا 2 بالنسبه للاي، 0 للجي و0 للكي. بالنسبه للثاني اللي تحت اللي هو راح يكون بي عندنا 0i بي واي هنا وعندنا هنا بي زد. فاذا طلعنا البي واي والبي زد كذا نكون طلعنا البي فيكتور.
طيب اوكي، خلينا نسوي الكروس برودكت ونشوف كم راح يطلع. سوينا الكروس برودكت مثل ما قلنا هنا في كروس بي، مثل ما قلنا بالنسبه اللي راحت عندنا قوسين للاي، وعندنا قوسين بالنيجاتيف للجي، وعندنا قوسين للكي. فاول شيء بالنسبه للاي نغطي الصف ونغطي العمود، عندنا 0 ضرب بي زد ماينس 0 ضرب بي واي اللي هي 0 ناقص 0 راح تكون 0. بالنسبه للجي راح نغطي ايضا العمود ونغطي الصف، راح يكون عندنا 2 ضرب بي زد ماينس 0 ضرب 0، 2 ضرب بي زد راح تطلع 2 بي زد، فعندنا هنا 2 بي زد. طيب بالنسبه للكي نغطي ذا ونغطي ذا، راح يكون عندنا 2 ضرب بي واي ماينس 0 ضرب 0، 2 ضرب بي واي ماينس 0 ضرب 0 راح تكون 2 ضرب بي واي. كذا طلعنا الكروس برودكت بين الفي والبي. الحين هذا الفيكتور لازم يساوي الاف، الفيكتور ده لازم يساوي الاف. طبعا تو فيكتورز متى يكونوا متساويين؟ لما الاكس كومبوننت يساوي الاكس كومبوننت، والواي كومبوننت يساوي الواي كومبوننت، والزد كومبوننت يساوي الزد كومبوننت. هذا اللي راح نسويه الحين. الفي كروس بي كم طلعت؟ طلعت ماينس 2 بي زد جي ماينس 2 بي زد، هذا بالنسبه للجي. وبالنسبه للكي طلع لنا 2 بي واي بلس 2 بي واي، هذا بالنسبه للكي. لازم تتساوي مع ايش؟ لازم تتساوي مع الاف. الاف ايش هو؟ الاف 0 بلس 6 جي، 0 اي 6 جي 0 كي. اوكي، نقدر نقول ان عندنا 0 اي هذه اللي هي بلس 6 جي، وهذه هي بلس اوكي، وعندنا 0 كي. فلازم الاكس كومبوننت تساوي مع الاكس كومبوننت، والواي كومبوننت تساوي مع الواي كومبوننت، والزد كومبوننت تساوي مع الزد كومبوننت. عندنا هنا 0 اي ايضا. اوكي، ف0 اي 0 اي اوكي، ما نقدر نطلع عن طريق شيء، متساويين. وعندنا ايضا الجي، اذا جينا نساوي الجي مع الجي راح يطلع لنا 6 راح تساوي ماينس 2 بي زد، يعني نقدر نطلع بي زد راح يساوي كم؟ نقسم الطرفين على ماينس 2، بي زد راح يصير ماينس 3. اوكي، هذه معلومه طلعناها. طيب بالنسبه ل الكي الزد كومبوننت راح يكون عندنا هذا يساوي هذا اللي هو الصفر يساوي 2 بي واي، اذا بي واي راح يساوي صفر. فايش راح يكون البي اللي هو يبغاه؟ البي راح يكون عندنا 0 اي، هذه اعطاني اياها اكس كومبوننت الزيرو. البي واي راح يكون ايضا صفر، هذه صفر. والكي كومبوننت او الزد كومبوننت طلعناه اللي هو راح يكون ماينس 3، ماينس 3، اذا البي راح تكون ماينس 3 كي. هذا هو الجواب. الجواب مضبوط. حلو، صار يبغى له شويه تركيز، تنتبه شويه للاشارات وان شاء الله يضبط معك. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 22 يقول if vector A has a magnitude of 3 and makes an angle of 30 degrees with the positive x-axis, what is the vector B is equal to minus 2A. تخيل هذا الواي اكسس هذا الاكس اكسس، في عندنا هنا فيكتور، الفيكتور ذا الماجنتيود 3 والزاويه 30. اوكي، فيقول what is the vector B is equal to minus 2A. طبعا minus 2A يعني الدايركشن راح يتغير، راح ينقلب، راح يصير ضعف الماجنتيود. يعني تقدر تقول انه B راح يكون جاي بهذا الشكل، هذا راح تكون 6 وهذا راح تكون بالاتجاه المعاكس. anyway خلينا نطلع A، نطلع الكومبوننتس حق A اللي هو الاكس اكسس والواي اكسس، الاكس كومبوننت والواي كومبوننت، بعدين نضربه ماينس 2 يطلع لنا الجواب. طيب اوكي، الاي ايش راح تساوي؟ اي راح تساوي 3 كوساين 30 اي، 3 كوساين 30 اي زائد 3 ساين 30 جي، اللي هي راح تساوي 3 كوساين 30، هذه راح تطلع 2.59 اوكي 2.6، هذا راح تطلع لنا 2.6 اي. وبالنسبة للجي راح تطلع لنا نص، 1.5 راح تطلع لنا اوكي 1.5 بلس 1.5 جي. كذا طلعنا الاي. طيب هو اللي يبغاه هو البي، والبي راح يكون ماينس 2a، يعني نضرب ذا بماينس 2 ونضرب ذا بماينس 2، راح يطلع لنا ماينس 2 ضرب 2.6، هذه راح تكون ماينس 5.2 ماينس 5.2 اي، وهذا راح تكون ماينس 2 ضرب 1.5 اللي هي راح تكون ماينس 3 جي، ماينس 5.2 اي ماينس 3 جي. الجواب صحيح. سؤال بسيط، نشوف اللي بعده.
سؤال رقم 23 يقول two vectors A and B have magnitudes of 10 and 15 respectively. The angle between them is 65 degrees. What is the component projection of B along A? تخيل في عندك هنا فيكتور وعندك هنا فيكتور، اوكي، وقت تطلع البروجيكشن حق الفيكتور ده على الفيكتور ده راح يكون في عندنا هنا خط عمودي، هذا هو راح يكون البروجيكشن of this vector on this vector or in this direction. القانون حق دي تخيل ان هذا كان A، تخيل ان هذا كان B. كيف تطلع البروجيكشن of A on B؟ اللي هو راح يكون الماجنتيود of A ضرب كوساين الزاوية بينهم. اوكي، الماجنتيود of A ضرب كوساين الزاوية بينهم، زي بالضبط لما نطلع الاكس كومبوننت. تخيل في عندنا هنا فيكتور، الفيكتور ده الماجنتيود له 10، انا بطلع البروجيكشن of this vector on the x axis اللي هو الاكس كومبوننت. الاكس كومبوننت هو بروجيكشن للفيكتور ده على الاكس اكسس. فراح تقول ايش؟ راح تقول عند الماجنتيود حق الفيكتور ده ضرب كوساين الزاويه اللي هو راح يكون 10 كوساين ثيتا الزاويه هذه. هنا نفس الشيء، لما نطلع البروجيكشن اوف A على B راح ناخذ الماجنتيود اوف A ضرب كوساين الزاويه بين A وبين B. فهذا اللي نحتاج اننا نسويه. طيب هنا ايش اللي اعطاك اياه؟ هنا اللي اعطاك اياه هو الماجنتيود للاول والماجنتيود للثاني والزاويه بينهم. طيب نقدر نقول اوكي what's the component projection of A along B. طبعا اوكي على طول المعطيات موجوده. ايش اللي يبغاه؟ يبغاه what is the component or projection of B along A. هو يبغى B along A. اوكي، يعني تخيل ان هذا B وتخيل ان هذا A، يبغى of B along A، يعني يبغى الماجنتيود of B ضرب كوساين الزاويه بينهم. طيب الماجنتيود للبي كم راح يكون؟ قال لك respectively يعني A 10 وB 15، اذا نبغى 15 اللي هو الماجنتيود اوف B ضرب كوساين الزاويه بينهم اللي هي 65 degrees، يطلع لك الجواب. السؤال جدا بسيط والمعطيات كلها موجوده. كم راح تطلع؟ عندنا 15 كوساين 65 هذه راح تكون 6.3. 6.3 هو البروجيكشن او A component بالنسبه لبي. الجواب صحيح. حلو، نشوف اللي بعده. سؤال رقم 24 يقول if vector A is added to vector B the result is 6i plus j. If A is subtracted from B the result is minus 4i plus 7j. Find the magnitude of B. إذا كان عندنا A plus B الجواب راح يطلع 6i plus j. 6i plus j. إذا كان عندنا A is subtracted from B. إيش يعني A is subtracted from B؟ يعني A طرحناها من B، يعني عندنا B minus A. أوكي، A is subtracted from B يعني B minus A راح يطلع minus 4i plus 7j. minus 4i plus 7j. يبغانا نطلع الماجنتيود of B، يعني اللي نبغاه هو B. طيب عندنا معادلتين مجهولين نقدر نطلع أي واحد منهم بسهولة. هو اللي يبغانا نطلعه هو B، فخلينا نتخلص من A. كيف ممكن نتخلص من A؟ راح أودي B للطرف الثاني، راح يصير عندي هنا ماينس B، راح أضرب الطرفين بنيجاتيف، هذا راح تصير بوزيتيف، هذا راح تصير بوزيتيف، هذا راح تصير نيجاتيف، وهذا راح تصير بوزيتيف. أوكي، نفس الشيء بالنسبة للي فوق، بودي B للطرف الثاني، فراح يصير عندي هنا ماينس B، فالحين صار عندي A is equal to this، A is equal to this، إذا هذول الطرفين لازم يتساووا مع بعض لأنهم الاثنين يساووا A. فأقدر أقول الحين إن عندي 6i plus j minus b is equal to 4i minus 7j plus b. فإذا وديت b للطرف إذا وديت b للطرف ذا وديت الأرقام هذه للطرف ذا راح يصير عندي هنا 2b plus b plus b 2b، وهنا راح يكون عندي بالنسبة للi 6 minus 4 راح تكون 2i، وهنا positive 1j plus 7j راح تكون plus 8j. فإذا قسمت الطرفين على 2 راح يطلع لي b is equal to 1i plus 4j. كذا طلعت فيكتور B. طبعا هو ما يبغى الفيكتور، هو يبغى الماجنتيود. اوكي، والماجنتيود راح يطلع جذر 1 سكويرد زائد 4 سكويرد، اللي هي كم راح تطلع؟ اللي راح تطلع جذر 17، راح تكون تقريبا جذر 17 راح تطلع 4.1. magnitude of vector B راح يكون 4.1. طبعا هو قربها وطلعت 4 مترز. اوكي، الجواب صحيح.
حلو، شوف اللي بعده. سؤال 25 يقول a car travels 30 kilometers due south and then d kilometers in an unknown direction. The magnitude of the resultant displacement اللي هو مجموعهم is 50 kilometers and its direction is 53 degrees west of south. Find the magnitude of the and direction of the unknown displacement d. يعني يقول في عندنا، تخيل هذا ال y x plane، يقول في عندنا a car travels 30 kilometers due south. في عندنا هنا 30 كيلومتر. 30 كيلومتر. And then d kilometers in an unknown direction. The magnitude of the resultant displacement is 50 kilometers and its direction is 53 west of south. 53 غربا بالنسبة للجنوب. 53 درجة بهذا الاتجاه. فنقدر نقول عندنا كذا 53 degrees. هذا هو الريزلتنت، اوكي. والماجنتيود راح يكون 50. الماجنتيود راح يكون جاي بهذا الشكل 50 كيلومتر. فيبغى الانون ديسبيسمنت اللي هي دي، يبغى نطلع الماجنتيود والدايركشن. طبعا بديهيا لما يكون في عندك هنا فيكتور، ايش الفيكتور الثاني، ايش ممكن يكون اتجاه الفيكتور الثاني اللي تجمعه معاه عشان يطلع لك فيكتور بهذا الشكل؟ يعني شيء بديهي انه راح يكون تقريبا جاي بهذا الشكل، ما نعرف وين بالضبط لكن راح يكون تقريبا جاي بهذا الاتجاه. طيب الحين المطلوب هو دي، عندنا دي اكس اي وعندنا دي واي جي. لازم نعرف الاكس كومبوننت والواي كومبوننت للديسبيسمنت الانون ديسبيسمنت. طيب معروف انه راح يكون اوكي، انا راح اسمي مثلا هذا ار، هذا مثلا راح اسميه ار اللي هو resultant displacement vector، هذا مثلا راح اسميه a، اوكي. فمعروف انه a او معروف انه الريزلتنت اللي هو r راح يكون a بلس d. الفيكتور الار راح يكون a زائد d اللي هو احنا نبغى نطلعه. فالدي ايش راح يساوي؟ من القانون ده او من الشيء ده نعرف ان الدي راح يكون الريزلتنت ماينس a، r ماينس الفيكتور ذا r ماينس a. فاللي راح نسويه الحين راح نطلع r الاكس كومبوننت والواي كومبوننت بنفس الشيء للايه، نطلعها كواي كومبوننت، بعدين نطرحهم، بعدين يطلع لنا الدي. لما يطلع الدي نطلع الدايركشن ونطلع الماجنتيود. فاول شيء عندنا الار ايش راح يكون؟ الار راح يكون جاي بهذا الشكل. عندك اكثر من طريقه، هذه فصلنا فيها في المقدمه. الاكس كومبوننت والواي كومبوننت نقدر نطلعهم بسهوله. الواي كومبوننت نقدر نقول انه البروجيكشن حق الار على الواي راح يكون ار راح يكون 50 كوساين 53، 50 كوساين 53 بس عندنا بالنيجاتيف لاننا على الواي اكسس، على النيجاتيف واي اكسس. فنقدر نقول ان عندنا بالنسبه للواي طبعا نقدر نقول ان عندنا ماينس 50 كوساين 53 degrees J. بالنسبة للآي نفس الشيء اتجاه النيجاتيف اكس اكسس، فنقول ماينس 50 ساين 53 degrees. اوكي، مثل ما قلت لك في اكثر من طريقة عشان تطلع الاكس كومبوننت والواي كومبوننت، الكلام ده فصلنا فيه في المقدمة. اوكي، طلع لنا الريزلتنت راح بهذا الشكل، والاي اللي هو هذا اللي انا سميته A راح يكون ماينس 30 جي. اوكي، واضح جدا راح يكون ماينس 30 جي. فكم راح يطلع الار؟ خلينا نحسب الار. عندنا 50 ساين 53 ساين 53 هذه كم راح تطلع؟ راح تطلع حوالي 40. اوكي، فعندنا هنا ماينس 40، هذه نقدر نشيلها ونحط بدالها ماينس 40. اوكي، عندنا نيجاتيف 40. وبالنسبه لذي راح يكون عندنا ماينس 50 كوساين 53 ماينس 50 كوساين 53 راح تطلع ماينس 30. هذا راح تكون ماينس 30. اوكي، الحين عرفنا الار وعرفنا الاي، نقدر نطلع دي بسهوله. نقول دي از ايكوال تو ار ماينس اي. فعندنا بالنسبه للاي ماينس 40 ماينس 0 راح تكون ماينس 40 اي. بالنسبه للجي ماينس 30 ماينس 30. اوكي، هذه 30 وهذه ايضا 30، نطرحهم من بعض راح يصير عندنا صفر، فماينس 0 جي او بلس 0 جي. فطلع لنا الدي ماينس 40 اي. اذا الدي ديسبيسمنت unknown displacement راح يكون جاي على النيجاتيف اكس اكسس، راح يكون جاي بهذا الشكل، والماجنتيود راح يكون 40. اوكي، اذا جينا نسميها على المسميات اللي يبغاها، انه عندنا هنا نورث وعندنا هنا ساوث وعندنا هنا ايست وعندنا هنا ويست، اذا راح يكون 40
كيلومتر ديو ويست. الجواب 40 كيلومتر الماجنتيود، والاتجاه راح يكون ديو ويست. الجواب صحيح. حلو، نشوف اللي بعده. سؤال 26 يقول a vector is defined by a is equal to 1.5i plus 1.5j. Find a vector b that makes an angle of 60 degrees with a in the counterclockwise direction and has a magnitude of 4 units. اعطانا فيكتور A وقال لنا فيكتور B راح يكون الماجنتيود له 10، وراح يكون الفرق بينه وبين A 60 درجة بالنسبة للدايركشن كاونتر كلوكوايز، عكس اتجاه عقارب الساعة. يبغانا نطلع B. اوكي. في طريقتين للسؤال ده، تقدر تحله بطريقتين. تقدر تحله عن طريق الدوت برودكت، تقول مثلا الفيكتور B راح يكون BX I بلس BY J. ابغى اطلع البي اكس واطلع البي واي، بعدين راح اعرف بي. اوكي. فتقدر تقول انه نقدر نستخدم الدوت برودكت. فنقول اول شيء انه A دوت B. اوكي. A دوت B is equal to magnitude of A magnitude of B كوساين الزاوية بينهم. A دوت B اللي هو راح يكون عندنا 1.5 ضرب BX، عندنا 1.5 BX زائد الجي ضرب الجي 1.5 BY 1.5 BY. اوكي، اللي هي راح تساوي ماجنتيود للA. نطلع الماجنتيود للA عن طريق انه نقول جذر 1.5 سكويرد بلس 1.5 سكويرد اللي هي راح تطلع 2.12 is equal to 2.12. هذا ماجنتيود للA. الماجنتيود للB قال لك انه 10، قال لك انه 4. اوكي، ماجنتيود اوف 4 والزاوية بينهم قال لك 60، فكوساين 60 كوساين 60 راح يطلع نص ضرب نص. اوكي، هذه عندنا معادلة فيها مجهولين البي اكس والبي واي. نقدر نطلع معادلة ثانية للبي اكس والبي واي اللي هي الماجنتيود. الماجنتيود للبي كم راح يساوي؟ راح يكون جذر بي اكس سكويرد زائد بي واي سكويرد اللي هي راح تساوي، قال لك انها راح تساوي 4. اوكي، فالحين يطلع لك معادلتين بمجهولين. عندنا المعادلة هذه فيها مجهولين، عندنا المعادلة هذه فيها أيضا مجهولين. تقدر تحلها بأكثر من طريقة. طيب أوكي، الطريقة الثانية اللي هي الأسهل صراحة، ما فيها المعادلات دي والتعقيد، اللي هي إنك ترسم الشكل وتحاول إنك تطلع الإكس كومبوننت والواي كومبوننت. فعندنا هنا إكس واي إكس بلين، قال لك إن هذا راح يكون 1.5 1.5. طبعا بما إنه 1.5 1.5 راح تكون الزاوية 45. أوكي، اللي هي راح تكون تان انفرس الواي كومبوننت على اكس كومبوننت، تان انفرس 1.5 على 1.5 يعني تان انفرس 1. طبعا تان انفرس 1 يساوي 54. تان انفرس 1 راح يكون مو 54 45 معلش 45 درجة، لأن الاكس كومبوننت والواي كومبوننت متساويين. طيب الحين يقول لك انه الاي انه البي هذا A، يقول لك البي راح يكون 60 درجة مع A كاونتر كلوك وايز عكس اتجاه عقارب الساعة. يعني البي راح يكون جاي بهذا الاتجاه. اوكي، وراح يكون الماجنتيود 4 والزاوية هذه راح تكون 60. يعني الزاوية مع الاكس اكسس راح تكون 60 زائد 45 اللي هي راح تكون 105. عرفنا الزاوية راح تكون 105، عرفنا الماجنتيود راح يكون 4. نقدر بسهولة نطلع الاكس كومبوننت والواي كومبوننت. فخلينا نستخدم دي الطريقة ونشوف ايش راح يطلع الجواب. فعندنا B is equal to، نقدر نقول انه الكوساين الاكس كومبوننت راح يكون 4 كوساين 105 I بلس 4 ساين 105 جي. فراح يطلع لنا البي 4 كوساين 105 زائد 4 ساين 105. معليش اوكي، 4 كوساين 105 للاي، هذه للاي اللي هي راح تطلع ماينس 1.03، راح تساوي ماينس 1.03 اي. بالنسبة للجي راح يكون عندنا 4 ساين 105 اللي هي راح تطلع 3.86 بلس 3.86 جي. كذا طلعنا بي اللي هو يبغاه، ماينس 1.03 اي هنا ماينس 1.04. اذا قربناها هنا 3.86 جي 3.86 جي. الجواب صحيح. سؤال رقم 27 يقول in figure 7 vector A has a magnitude of 12 meters and vector B has a magnitude of 8 meters. What is A minus B? اوكي، عندنا هنا الواي اكسس، عندنا هنا الاكس اكسس. الفيكتور الاول جاي مضبوط، جاي بهذا الشكل اللي هو A.
اوكي. الماجنتيود مثل ما قلنا راح يكون 12 والزاويه هنا 45. فيكتور بي هو رسم لنا اياه من هذه النقطه، لكن طبعا قلنا الفيكتورز تقدر تغيرهم باي الى اي مكان، اهم شيء الدايركشن ما يتغير والماجنتيود ما يتغير. فنقدر نقول انه بي جاي من هنا، جاي كذا. الزاويه مع الهوريزونتال قال لك انه الزاويه مع الهوريزونتال راح تكون 6 سي، فالزاويه هنا راح تكون 60 ديجريز. الماجنتيود قال لك راح يكون 8. طبعا الحين عندنا A وعندنا B، هذا A هذا B، يبغى نطلع A minus B. فأول شيء إيش هو A؟ A راح يكون 12 كوساين 45 I، 12 كوساين 45 I زائد 12 ساين 45 J. B راح يساوي 8. طبعا نقدر نسويها بأكثر من طريقة، نقدر نقول ان هذه الزاويه ماينس 60 وخلاص نتعامل مع الماينس 60 بدون ما نحط اي اشارات احنا بنفسنا. فنقدر نقول عندنا 8 كوساين ماينس 60 اي زائد 8 ساين ماينس 60 جي. فكم راح تطلع كم راح تطلع بي؟ عندنا هنا 12 كوساين 45، 12 كوساين 45 هذه راح تطلع 8.48. اوكي، اذا قربناها راح تطلع 8.49. هذا راح تكون 8.49. 8.49. هنا نفس الشيء، اذا غيرنا الكوساين اللي ساين راح يطلع نفس الشيء اللي هو 8.49. 8.49. هنا راح نغير الزاوية ونغير الرقم ايضا. عندنا هنا 8 كوساين ماينس 60، 8 كوساين ماينس 60 هذا راح تطلع 4. اوكي، وعندنا 8 ساين ماينس 60 ساين اللي راح تطلع ماينس 6.9. هذه نقول عنها انها ماينس 6.9. اوكي، الحين نبغى نطلع A ماينس B. عندنا 8.49 ماينس 4. 8.49 ماينس 4 هذه راح تكون 4.49 I. 4.49 I. بالنسبة للجي 8.49 ماينس نيجاتيف 6.9 يعني بلس 6.9. عندنا هنا 8.49 بلس 6.9 اللي هي راح تطلع 15.4 أو 39. إذا قربناها راح تطلع 15.4 جي. هذا هو الجواب. الجواب مضبوط. نشوف اللي بعده. سؤال 28 يقول 2 points A and B are in the XY plane. A has coordinates 0, 3, B has coordinates 4, 0. What is the displacement vector that goes from A to B? يعني يقول في عندنا هنا Y X plane، يقول لك النقطة الأولى عند 0, 3، النقطة الثانية عند 4, 0. فيبغى الفيكتور اللي يروح من النقطة A إلى النقطة B اللي هو الفيكتور ذا. طبعا لما يكون في عندك نقطتين تبغى تطلع displacement فيكتور بينهم، راح تاخذ النقطة الثانية ماينس النقطة الأولى، زي ما تقول يعني زي لما كنا نقول x final ماينس x initial، فتطرح النقطة الفاينل من النقطة الانيشال ويطلع لك الفيكتور. فالنقطة الفاينل عندنا راح تكون هو قال لك from A to B، يعني الثانية الفاينل راح تكون B. فنقدر نقول ان هذه مثلا تخيل هذه النقطة اسمها P والنقطة هذه اسمها Q. اوكي، هذه P وهذه Q. فإذا أنت تبغى الفيكتور اللي هو يروح من P إلى Q تطرح النقطة Q ماينس النقطة B. النقطة B اللي هي النقطة الأولى هذه راح تكون 0 3، والنقطة الثانية راح تكون 4 0. فالفيكتور رايح من هنا إلى هنا، فإحنا نطرح هنا ماينس هنا، فعندنا 4 ماينس 0 اللي هي راح تكون 4i، وبالنسبة للجي راح يكون عندنا 0 ماينس 3 اللي هي راح تكون ماينس 3 جي. هذا هو الديسبيسمنت فيكتور بين النقطة P إلى Q. أوكي، اللي هو 4i ماينس 3 جي. الجواب السؤال بسيط، الجواب مضبوط. حلو، نشوف اللي بعده. سؤال 29 يقول if vector B is added to vector C, the resultant vector is directed along the positive x-axis direction with a magnitude equal to that of C, of vector C. What is the magnitude of B? اوكي، يقول في عندنا مثلا تخيل هذا الواي الاكس واي بلين، يقول الفيكتور الاول 30i 40j هذا اللي هو C،
إذا جمعناه مع فيكتور B الجواب يطلع بهذا الشكل. فهذا C، هذا الجواب. ما نعرف فين B، لكن B متوقع إنه يكون هنا، بحيث إنه جمعهم راح يكون بهذا الشكل. فهذا B. طيب أوكي، عندنا C وعندنا A. طبعا هذا الفيكتور ذا اللي هو جمعهم راح اسميه A. أوكي، فلما تجمع B و C الجواب يطلع A، فراح يكون إنه عندي A is equal to B plus C. طبعا ما في A في السؤال، بس أنا افترضت إن الجواب ذا راح اسميه A. أوكي، the resultant vector راح اسميه A. فC موجود. أوكي، C أعطاك إياه، قال 30I زائد 40J. A أيضا موجود. أوكي، قال لك راح يكون على البوزيتيف إكس أكسس، وقال لك الماجنتيود راح يكون نفس الماجنتيود للسي. طيب كم الماجنتيود للسي؟ الماجنتيود للسي هو نفس الماجنتيود للA، اللي هو كم راح يساوي؟ جذر 30 سكوير زائد 40 سكوير، جذر 30 سكوير زائد 40 سكوير اللي راح تطلع 50. الماجنتيود راح يطلع 50. لكن لو تلاحظ A الماجنتيود كله راح يجي على البوزيتيف إكس أكسس، يعني راح يكون عندنا 50 I بوزيتيف 50 I. فهنا عندنا 50 I. الحين نقدر ببساطة نطلع B، نودي C للطرف الثاني. B راح تساوي A minus C، اللي هي راح تكون A minus C. عندنا 50 ناقص 30 راح تكون 20 I، وعندنا هنا 0J، نقول 0 minus 40 راح تكون minus 40J. هذا هو B. طبعا هو ما يبغى B، هو يبغى الماجنتيود اوف B. الماجنتيود للB راح يكون جذر 20 سكوير زائد 40 سكوير، اللي هي راح تطلع جذر 20 سكوير زائد ماينس 40 سكوير، اللي هي راح تطلع 20 جذر 5، أو نقدر نقول 44.7. magnitude of B is 44.7. هو قربها تطلع 45، والجواب صحيح. حلو، نشوف اللي بعده. سؤال رقم 30 يقول 6 vectors A B C D E F of magnitude 10، كلهم نفس الماجنتيود. Each are of magnitude 10 each are shown in figure 8. Find the resultant of these vectors in unit vector notations. يعني يبغاك تجمع الفيكتورز هذول كلهم وتشوف كم راح يطلع الجواب. طبعا انت بديهيا تقدر تكنسل اشياء مع بعض. اي 2 فيكتورز جايين بهذا الشكل، اوكي، جمعهم راح يكون صفر. لو تذكر كنا نقول انه اذا كان عندك الفيكتور هذا A، اذا ماينس A راح يكون نفس الماجنتيود بعكس الدايركشن، هذا راح تكون ماينس A. فالحين هذا راح يكون هذا وهذا نفس الماجنتيود واتجاههم متعاكسين، اذا جمعهم راح يكون صفر. فنقدر نتخلص من الفيكتورز اللي متقابله ولها نفس الماجنتيود. طبعا كلها نفس الماجنتيود، فعندنا نقدر نقول انه الاف والسي راح يتكنسلوا مع بعض، ونقدر نقول انه البي والاي راح يتكنسلوا مع بعض، راح يبقى لنا A ودي بس. فعندنا هنا الواي وعندنا هنا الاكس. فيكتور A راح يكون جاي كذا، هذا فيكتور A، وفيكتور D راح يكون جاي كذا. فجمع هذول الفيكتورز كم راح يطلع؟ هو راح يطلع الجواب هذا A وهذا D. فA plus D راح يطلع الريزلتنت. طيب اوكي، نبغى نطلع A ونبغى نطلع D. طبعا A راح يكون A جدا بسيط، اللي هو راح يكون الماجنتيود 10، فعندنا هنا 10 بلس 10J 10J، وعندنا ايضا D لازم نطلعها، هذه 45 درجة، او نقدر نسميها ماينس 45 درجة. اوكي، اذا جينا نتعامل مع البوزيتيف اكس اكسس، ونقدر نقول انها راح تكون 10 اللي هو الماجنتيود كوساين ماينس 45 I زائد 10 ساين ماينس 45 degrees J، اللي هي كم راح تطلع؟ عندنا 10 كوساين 45 او ماينس 45 ما تفرق، اللي هي راح تكون 7.07. فعندنا هنا 7.07 I، وبالنسبة للجي راح ناخذ الكوساين ونحط بدالها الساين، راح يطلع الجواب ماينس 7.07 ماينس 7.07 جي. اوكي، كذا طلعنا الدي وعندنا الاي، نجمعهم مع بعض ويطلع لنا الريزلتنت. فاذا جمعنا A بلس D بالنسبة للI عندنا هنا 0I 0 بلس 7.07 راح تكون 7.07 I، وبالنسبة للجي راح يكون عندنا 10 ماينس 7.07 10 ماينس 7.07 اللي هي راح تطلع 2.93. فعندنا بلس 2.93 جي. كذا طلعنا الريزلتنت من جمع الستة فيكتورز هذه.
7.07i plus 2.93j. الجواب صحيح. شوف اللي بعده. سؤال رقم 31 يقول if d1 is equal to 3i minus 2j, d2 is equal to minus 5i plus 2j, find d1 plus d2 dot d1 minus d2. سؤال جدا بسيط، شوية calculations يطلع لك الجواب. طيب أعطانا d1 و d2، يبغانا نطلع d1 plus d2، بعدين نطلع d1 minus d2، بعدين نسوي dot product بينهم. فخلنا أول شيء نطلع d1 plus d2 اللي هي راح تكون 3 ناقص 5، 3 ناقص 5 راح تكون minus 2i، وعندنا minus 2 plus 2j راح تصير عندنا 0j. بعدين عندنا d1 minus d2 اللي هي راح تكون 3 minus 5 اللي راح تطلع لنا 8i minus 2 minus 2 اللي راح تصير minus 4j. طبعا الحين ندوس برودكت، راح نضرب الاي مع الاي والجي مع الجي. عندنا هنا minus 2 ضرب 8 راح تصير minus 16 زائد هنا عندنا 0j، ف0j ضرب minus 4 راح تصير طبعا 0، وراح يطلع لنا الجواب minus 16 فقط. الجواب صحيح. سؤال جدا بسيط. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 32 يقول a man leaves his house and makes 3 successive displacements. The first displacement is d1 10 kilometers 60 degrees, the second displacement is d2 and it is unknown, the third displacement d3 is 10 kilometers 240 degrees. Find the second displacement d2 if his resultant displacement is 20 90 degrees. All angles are measured counterclockwise with respect to the positive x-axis. طيب اوكي، عندنا d1 زائد d2 زائد d3 راح يطلع لنا الريزلت اللي هي دي. عندنا هنا الواي اكسس، عندنا الاكس اكسس. d1 راح يكون 10 كيلومترز 60 degrees، راح يكون تقريبا جاي بهذا الشكل 60 degrees 10 كيلومترز، هذه d1. d2 unknown، d2 هو اللي نبغاه، فراح نقول انه في عندنا هنا d2 راح يكون d2xi plus d2yj، فاذا طلعنا d2x و d2y كذا نكون طلعنا الفيكتور الديسبيسمنت الثاني. طيب اوكي، d3 10 كيلومترز 240 degrees، عندنا 240 degrees يعني تقريبا جاي هنا، هذه راح تكون 240 degrees with the positive x-axis counterclockwise. قال لك هنا counterclockwise. والماجنتيود راح يكون كم؟ الماجنتيود راح يكون 10، ايضا 10 نفس الماجنتيود اللي هنا 10. طيب اوكي، يقول لك find the second displacement d2 if his resultant displacement is 20 kilometers 90 degrees. الجمع، ناتج الجمع راح يكون 20 كيلومتر 90 درجة، يعني راح يكون جاي تقريبا بهذا الشكل. الماجنتيود 20 الزاوية 90، هذا هو resultant r، هنا الاكس اكسس طبعا. طيب السؤال ده تقدر تحله بشكل بديهي، اوكي؟ تقدر تحله بشكل بديهي، وتقدر طبعا تطلع components وتجمع. تقدر تحلها بشكل بديهي كيف؟ انه هنا عندنا 180، اذا الزاوية هذه كم راح تكون؟ الزاوية هذه راح تكون 180 ناقص 240 ناقص 180 راح تكون 60 درجة. فتقدر تعرف ان هذه الزاوية راح تكون 60 درجة، اللي هي بين النيجاتيف اكس وبين الفيكتور ده اللي هو دي 3. فطبعا ار ايش يساوي؟ ار يساوي دي 1 بلس دي 2 بلس دي 3. لو تلاحظ طبعا هذه الزاويتين لما تصير الزاويه دي تساوي الزاويه دي، معناته الخط ده راح يكون بنفس اتجاه الخط ده، اوكي؟ لو تذكر كان في شيء اسمه التقابل بالراس، لما يكون في عندنا تقابل بالراس الزاويه دي نفس الزاويه دي، اذا الخطين يعني تقدر تقول انهم متواصلين مع بعض. فالحين عندنا التو فيكتورز هذول انهم نفس الماجنتيود وجايين بعكس الدايركشنز، فنقدر نقول انه دي 1 بلس دي 3 is equal to 0، اوكي؟ نفس الماجنتيود لكن الدايركشن عكس الدايركشن تماما بالضبط، فنقدر نقول ان مجموعهم راح يساوي صفر. بمجرد ما تعرف ان مجموعهم يساوي صفر نقدر هنا نقول انه الدي 1 مع الدي 3 مجموعهم راح يصير صفر، ولذلك الار الريزلتنت راح يكون هو الدي 2. الريزلتنت ديسبيسمنت هذه هي دي 2، اوكي؟ فلو تلاحظ الجواب عندنا نفس الريزلتنت. if his resultant displacement is 20 kilometers 90 degrees، هنا الانسر طلع 20 kilometers 90 degrees، فهنا راح يكون دي 2،
اوكي. تقدر طبعا تطلع الكومبوننتس حق الاكس وحق الواي للدي 1 وللدي 2 والريزلتنت، بعدين تحاول تجمع وتطرح لما يطلع لك الجواب اللي هو دي 2. لكن تقدر تحلها بشكل بديهي كذا بكل سهوله ويطلع لك الجواب نفس الريزلتنت. الجواب مضبوط. حلو، نشوف اللي بعده. سؤال 33 يقول you are given two vectors A and B. If A dot B is equal to 4, the magnitude of A cross B is equal to 3. What is the angle between A and B? طبعا القانونين حقين الدوت برودكت والماجنتيود اوف ذا كروس برودكت موجودين بالفورمولا شيت، اللي هو عندك A دوت B يساوي الماجنتيود اوف A ضرب الماجنتيود اوف B ضرب كوساين الزاوية بينهم، والماجنتيود لل A كروس B راح يساوي الماجنتيود اوف A ضرب الماجنتيود اوف B ضرب ساين الزاوية بينهم. القانونين هذول الاثنين موجودين بالفورمولا شيت، إذا استخدمنا الاثنين هنا راح نقدر نطلع الزاوية بسهولة. فبالنسبة للقانون الأول اللي هو الدوت، يقول لك عندنا 4 هو ال 4 هو الدوت، فنقدر نقول إن 4 is equal to magnitude of A magnitude of B كوساين الزاوية بينهم. وبالنسبة للدوت برودكت أو الماجنتيود اوف ذا كروس برودكت أو الماجنتيود للكروس برودكت راح يكون 3، فنقدر نقول إن هنا عندنا 3 is equal to magnitude of A magnitude of B ساين الزاوية بينهم. فعندنا الحين معادلتين، نقدر نقسم المعادلة هذه على المعادلة هذه ونقدر نطلع الزاوية. طبعا لما يكون عندك معادلتين، لما تقسم المعادلتين على بعض، المعادلة الناتجة من هذه القسمة راح تكون أيضا معادلة صحيحة. هذا الشيء في الماث. فالحين راح نقسم المعادلة هذه على المعادلة هذه أو المعادلة هذه على المعادلة هذه، ما راح تفرق. أنا راح أقسم هذه على هذه، فالطرف الأيمن راح نقسم، الطرف الأيسر راح نقسم على الطرف الأيسر، والطرف الأيمن راح نقسم على الطرف الأيمن. فعندنا 3 على 4، وهنا عندنا AB ساين ثيتا على AB كوساين ثيتا، فماجنتيود اوف A ماجنتيود اوف B ساين ثيتا على ماجنتيود اوف A ماجنتيود اوف B كوساين ثيتا. قسمنا المعادلة اللي تحت على المعادلة اللي فوق. اوكي مضبوط. طيب الحين لو تلاحظ راح يروح الماجنتيود اوف A مع الماجنتيود اوف A ماجنتيود B مع الماجنتيود اوف B، وراح تصير الساين ثيتا اوفر كوساين ثيتا، هذه راح تصير تان ثيتا. معروف ان الساين على الكوساين راح تكون تان. فنقدر الحين نقول ان 4 على 3 تساوي او 3 على 4 تساوي تان ثيتا. الحين بكل سهولة تان ثيتا راح تكون تان انفرس 3 على 4، كذا نقدر نطلع الزاوية. فالزاوية راح تكون شيفت تان 3 على 4 اللي هي راح تطلع 36.8 أو 36.9 إذا قربنا 36.9 degrees. الجواب صحيح. السؤال تريكي شوية، لكن إذا فهمت فكرته راح يكون بسيط. نشوف اللي بعده. سؤال 34 يقول find the sum of the following two vectors. A الماجنتيود 8.66 والدايركشن على البوزيتيف x direction. B 10 magnitude والزاوية 60 degrees from the positive y axis measured counterclockwise. فيبغى نجمع التو فيكتورز هذولي. طيب اوكي، عندنا الفيكتور الأول راح يكون 8.66 in the positive x direction، راح يكون جايب هذا الشكل الماجنتيود 8.66. الفيكتور الثاني راح يكون جايب 60 درجة من البوزيتيف واي اكسس ميجرد كاونتر كلوكوايز، عكس اتجاه عقارب الساعة، يعني راح يكون جايب هذا الشكل 60 درجة من البوزيتيف اكس اكسس. اوكي، والماجنتيود 10. فكم راح يكون جمع التو فيكتورز هذولي؟ طيب اوكي، الفيكتور هذا طبعا اسمه A، اعطاك اياه انه اسمه A، والفيكتور ذا اسمه B، فراح نقول A يساوي 8.66 I. 8.66 I جدا واضحة. بالنسبة للبي لازم نطلع الاكس كومبوننت والواي كومبوننت. نقدر نستخدم اكثر من طريقة، تقدر تاخذ الزاوية كاملة اوكي وتحطها في الساين والكوساين ويطلع لك الاشارات مضبوطة، فهذا راح تكون 60 زائد 90 اللي هي راح تكون 150 درجة. فنقدر نقول ان عندنا بالنسبة للاكس راح يكون 10 كوساين 150 درجة، وللجي هذه اي، وللجي راح يكون عندنا 10 ساين 150 درجة جي. فكم راح تطلع بي؟ خلينا نحسبها. راح يكون في عندنا 10 كوساين 150 اللي راح تطلع نيجاتيف 8.66 نيجاتيف 8.66
وعندنا هنا 10 ساين 150 اللي راح تطلع 5. هذا راح تطلع 5. فاللي يبغاه هو جمعهم the sum of the following two vectors. إذا جمعناهم راح يكون عندنا بالنسبة للI 8.66 زائد negative 8.66 اللي راح تطلع 0I. فA plus B راح يكون بالنسبة للI 0 وبالنسبة للJ نجمع هنا 0J مع 5J اللي راح تكون 5J. فهذا هو الجمع. الجواب 5J. الجواب صحيح. سؤال 35 يقول an airplane starting from airport A flies 500 kilometers east. اوكي مشى 500 كيلومتر east and then 200 kilometers 30 degrees west of north. إذا كان النورث كذا فراح يكون سافر كذا 30 degrees. هذه 500 هذه 200 and then 127 kilometers north. هذا airport A هذا airport B. Okay. The next day another plane flies directly from A to B in a straight line. In what direction should the pilot travel in this direct flight? يعني يقول لك في عندنا رحلة ثانية. الرحلة الثانية كانت بهذا الاتجاه. كانت جاية كذا على طول. اللي هي طبعا جمع الفيكتور ذا مع الفيكتور ذا مع الفيكتور ذا. فإذا جمعنا الفيكتور ذا مع الفيكتور ذا مع الفيكتور ذا راح يطلع لنا الفيكتور ذا. بعد ما نطلع الفيكتور ذا نطلع الزاوية. اوكي. اللي هي راح تعبر عن الدايركشن. فلعب في المسميات شوي لكن في الأخير هي عبارة عن جمع فيكتورز. طيب نشوف كيف ممكن نحل السؤال ده. عندنا هنا الواي اكس أو الاكس واي بلين. طيب الفيكتور الأول راح يكون 500 ايست. الفيكتور الأول راح يكون جاي بهذا الشكل 500 ايست. الفيكتور الثاني راح يكون 30 degrees west of north. west of north 30 degrees يعني راح يكون جاي بهذا الشكل. هنا 30 درجة غربا بالنسبة للشمال. والماغنتيود 200. الرحلة الثالثة أو الاتجاه الثالث 127 كيلومتر نورث. عندنا الثالث راح يكون جاي كذا 127 الاتجاه نورث. طيب اوكي اللي يبغانا نسويه هو الحين ان نجمع الثري فيكتورز ذولي. انا راح اسميها من راسي. راح اسمي انه هذا فيكتور A راح اسمي هذا فيكتور B راح اسمي هذا فيكتور C. فايش راح يكون فيكتور A؟ فيكتور A راح يكون 500 I واضح جدا راح يكون بوزيتيف 500 I. فيكتور B ايضا جدا واضح راح يطلع بوزيتيف 127 J 127 J. فيكتور C لازم نطلع الكومبوننتس. اوكي بالنسبه لفيكتور C راح يكون عندنا نقدر نطلعها باكثر من طريقه مثل ما شرحنا في المقدمه. انا راح اخذ الزاويه كامله وراح اعوض وراح يطلع لي الجواب مضبوط. يعني هنا راح ناخذ الزاويه هذه كامله اللي هي 30 زائد 90 اللي هي طبعا راح تكون 120. فناخذ 200 كوساين 120 I 200 ساين 120 J. فهنا راح يكون عندنا 200 كوساين 120 I زائد 200 ساين 120 J. فكم راح تطلع السي؟ خلينا نطلعها. السي راح تكون عندنا 200 كوساين 120 200 كوساين 120 هذا راح تطلع نيجاتيف 100. فعندنا هنا نيجاتيف 100 اي. وبالنسبة للجي راح يكون عندنا 200 ساين 120 200 ساين 120 راح تطلع 173. اوكي راح يطلع عندنا 173.2 جي طبعا بالبوزيتيف اي بالبوزيتيف. حلو. الحين طلعنا الاي وطلعنا البي وطلعنا السي نقدر نجمعهم مع بعض وراح يطلع لنا الريزلتنت فيكتور. اوكي فراح تطلع الريزلت ل A بلس B بلس C. راح يكون عندنا بالنسبة للآي عندنا 500 ناقص 100 اللي راح تطلع 400. هذه 400 آي. وبالنسبة للجي راح يكون عندنا 127 بلس 173 127 بلس 173 هذه راح تطلع 300. فعندنا هنا بلس 300 جي. كذا طلعنا الريزلتنت فيكتور. طيب هو اللي يبغاه الزاوية فراح نكون الزاوية ثيتا is equal to tan inverse الواي كومبوننت على الاكس كومبوننت اللي هو راح يكون عندنا 300 على 400 اللي هي راح تكون شيفت تان 300 على 400 راح تطلع لنا الزاوية 36.8 او نقدر نقول 37.
37 وانت بوزيتيف اكس اكسس، يعني هذا الفيكتور وهذا الفيكتور وهذا الفيكتور جمعهم راح يكون جاي بهذا الاتجاه، وراح تكون الزاويه 37 degrees. طبعا احنا هنا قاعدين نتعامل مع اكس واي، لكن هو قاعد يتعامل مع نورث وساوث وويست وايست، فهذه راح تكون 37 درجه شمالا بالنسبه للشرق، north of east، ف 37 degrees north of east هو الجواب. الجواب مضبوط. حلو، شوف اللي بعده. سؤال 36 يقول 3 vectors are given by a is equal to this, b is equal to this, c is equal to this, find a dot b cross c. اوكي، اللي يبغاه هو a dot b cross c. فاول شيء لازم نطلع اللي هو البي كروس c، يطلع لنا فيكتور، بعدين نسوي دوت بين البي بين الاي وبين الفيكتور اللي راح يطلع لنا. طبعا بالنسبه للبي كروس c افضل طريقه، الطريقه هذه شرحتها بالسؤال الثاني، استخدمناها بالسؤال رقم 2. عندنا هنا i، عندنا هنا j، عندنا هنا k. اوكي، نحط هنا الفيكتور الاول اللي هو راح يكون b كم؟ b راح يكون 0i minus 1j plus 1k. بعدين تحت نحط الفيكتور الثاني اللي هو راح يكون c عندنا هنا minus 1i 0j plus 1k. فعشان نطلع البي كروس c نقدر نفتح قوسين للاي، نفتح قوسين بالنيجاتيف للجي، لا تنسى النيجاتيف، ونفتح قوسين للكي. فبالنسبه للاي نغطي العمود ونغطي الصف، راح يكون عندنا هذا ضرب هذا ماينس هذا ضرب هذا، هذا ضرب هذا راح يكون ماينس 1 ماينس 1 ناقص صفر، فعندنا ماينس 1 اي. بالنسبه للجي نغطي ايضا العمود ونغطي الصف، راح يكون عندنا هذا ضرب هذا ماينس هذا ضرب هذا، هذا ضرب هذا راح يكون صفر ماينس هذا ضرب هذا راح يكون ماينس 1، فعندنا ماينس 1 اللي هي راح تكون 1. بالنسبه للكي ايضا نغطي العمود ونغطي الصف، راح يكون عندنا صفر ضرب صفر ناقص ماينس 1 ضرب ماينس 1 اللي هي راح تطلع بوزيتيف 1، فعندنا نيجاتيف 1. اوكي، هذا ضرب هذا ناقص هذا ضرب هذا. يبغى لها شويه تركيز عشان الاشارات. طيب كم راح يطلع بي كروس سي؟ طلع لنا ماينس اي، اوكي، ماينس جي ماينس كي، ماينس اي ماينس جي ماينس كي. طيب يبغى الحين نسوي دوت برودكت بين هذا وبين A اللي هو 1i بلس 1j. اوكي، 1i بلس 1j او i بلس j. طبعا الدوت برودكت الاي ضرب الاي زائد الجي ضرب الجي زائد الكي ضرب الكي. هنا عندنا 1 ضرب ماينس 1 راح يصير عندنا ماينس 1 زائد عندنا 1 ضرب ماينس 1 راح تطلع ايضا ماينس 1 زائد، تخيل ان عندنا هنا صفر كي، فراح يكون عندنا صفر كي ضرب او صفر ضرب ماينس 1 اللي هو راح يطلع صفر، فالدوت برودكت راح يطلع لنا ماينس 1 ماينس 1 اللي هي ماينس 2، فجواب الشيء هذا كامل راح يكون ماينس 2 والجواب صحيح. شوية كالكوليشنز يبغى لها تركيز بالاشارات ويطلع لك الجواب مضبوط. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 37 يقول if vector A is constant اسمه B ضرب 3i plus 4j where B is a constant find the value of B that makes vector A is a unit vector. في سؤال مر علينا قبل كده قلنا فيه انه الفيكتور A على الماجنتيود اوف فيكتور A هذا راح يكون يونت فيكتور. اول شيء شو تعريف اليونت فيكتور؟ اليونت فيكتور هو الفيكتور اللي الماجنتيود تبعه يكون 1. اوكي، اذا جبت لي اي فيكتور وطلع الماجنتيود 1 الفيكتور ده راح يكون يونت فيكتور. يعني مثلا 1 اوفر روت 2i بلس 1 اوفر روت 2j هذا يونت فيكتور. اذا جيت تاخذ الماجنتيود راح يطلع لك الماجنتيود 1. فاي فيكتور الماجنتيود له يساوي 1 راح يكون يونت فيكتور. وفي عندك قانون انه اذا في عندك اي فيكتور قسمته على الماجنتيود لنفس الفيكتور هذا الفيكتور كامل راح يطلع يونت فيكتور. اوكي، فاذا كان عندنا الفيكتور ذا اللي هو 3i بلس 4j اذا قسمنا الفيكتور ذا على الماجنتيود لهذا الفيكتور راح يطلع لنا يونت فيكتور. فهو الحين يقول لك ايش الرقم بي اللي راح يخلي فيكتور A يونت فيكتور. بي راح تكون 1 اوفر الماجنتيود اوف A. اوكي، يعني تخيل هذا الرقم 3i بلس 4j نبغى نطلع الماجنتيود له، فراح نقول الماجنتيود اوكي الماجنتيود راح يساوي روت اوف 3 سكويرد بلس 4 سكويرد اللي هي طبعا تساوي 5. اوكي، هذا هو الماجنتيود للفيكتور اللي هو 3i
بلس 4j. فاذا قسمنا الفيكتور 3i بلس 4j على الماجنتيود لنفس الفيكتور اللي هو 3i بلس 4j، يعني اذا قسمناه على 5 الفيكتور A راح يطلع يونت فيكتور. ايش معنى الكلام ذا؟ معناته لازم B يساوي 1 over 5. اوكي؟ اذا كانت B 1 over 5 هنا A راح يطلع يونت فيكتور. فتخيل ان B تساوي 1 over 5، فيكتور A راح يطلع 1 over 5 ضرب 3i بلس 4j اللي راح تطلع 3 over 5i بلس 4 over 5j، وزعنا الضرب على الجمع. فكذا الفيكتور ذا راح يطلع يونت فيكتور. نجرب هل راح يطلع يونت فيكتور ولا لا. ونقول ان الماجنتيود اوف A يساوي جذر، خلينا نحطه في الحاسبة مباشرة. عندنا الجذر، افتح قوس سكويرد بلس قوس سكويرد. عندنا اول شيء 3 على 5، والثاني الواي كومبوننت راح يكون 4 على 5. فالماجنتيود راح يطلع 1. كذا الماجنتيود لل A طلع 1. اذا A بهذه الحالة راح تكون يونت فيكتور. فمثل ما قلت لك تاخذ الفيكتور تقسمه على الماجنتيود اللي هو 5 يطلع لك يونت فيكتور. اذا B راح تساوي خمس، او اذا قسمتها 1 تقسيم 5 راح تكون 0.2 مثل ما هو كاتبها. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال 38 يقول two vectors A and B have magnitudes 3 and 4 respectively. Find the angle between A and B if their vector product اللي هو cross product A cross B يساوي minus 5k plus 2i. يبغى نطلع الزاوية بينهم. طيب هو أعطانا الماجنتيود لل A وأعطانا الماجنتيود لل B، قال لك respectively. إذا A راح تكون الأولى، B راح تكون الثانية، A راح تكون 3، B راح تكون 4. هذه الماجنتيودز. وأعطانا أيضا الكروس برودكت، قلنا A كروس B راح يساوي minus 5k plus 2i minus 5k plus 2i. هنا راح نستخدم الفيكتور أو قانون الماجنتيود اوف ذا كروس برودكت اللي هو راح يكون موجود بالفورمولا شيت، اللي هو مثلا A كروس B، الماجنتيود اوف A كروس B راح يكون الماجنتيود اوف A ضرب الماجنتيود اوف B ضرب ساين الزاوية بينهم. فأول شيء نبغى نطلع اللي هو الماجنتيود اوف ذا كروس برودكت. الماجنتيود للكروس برودكت هو أعطانا كروس برودكت، راح نطلع الماجنتيود اللي هو راح يكون جذر 5 سكويرد زائد 2 سكويرد، جذر ماينس 5 سكويرد زائد 2 سكويرد. ليه كم راح تطلع؟ راح يطلع عندنا جذر 5 سكويرد زائد 2 سكويرد. اوكي، الماينس راح يروح مع السكويرد، فراح يطلع لنا جذر 29 اللي هو 5.39. 5.39 هذا هو magnitude of the cross product. طيب الحين نقدر نطلع ساين الزاوية. إذا قسمنا الطرفين على magnitude of A magnitude of B راح يطلع لنا كذا. هنا magnitude of A ضرب magnitude of B يساوي ساين الزاوية. نقدر الحين نقول إن الزاوية راح تساوي ساين انفرس للكلام ده. فإذا أخذنا ساين انفرس بالطرفين راح يطلع لنا ثيتا is equal to ساين انفرس الرقم ذا كامل. كذا نكون طلعنا الزاوية بين التو فيكتورز A and B. فالزاوية راح تطلع ساين انفرس، فوق عندنا magnitude of the cross product اللي هو 5.39، تحت عندنا مضروب التو magnitudes اللي هو 3 ضرب 4 3 ضرب 4. فكم راح تطلع الزاوية؟ shift sin 5.39 divided by 3 times 4 اللي هي راح تطلع 26.69 26.7 degrees هي الزاوية. هو قربها فطلعت 27 degrees. الجواب صحيح. هذه هي الزاوية بين فيكتور A وفيكتور B. نشوف اللي بعده. سؤال 39 يقول what is the angle between vector 2.5j plus 4.33k and the y axis. لو تلاحظ الفيكتور ذا جاي على الواي زد بلين، ما في عندنا i، فالاي راح تكون 0، فجاي على الواي زد بلين. تقدر ترسم 3D وتقدر ترسم فقط اللي هو الزد اكسس والواي اكسس. فاقدر اعتبر ان هذا الواي اكسس واقدر اعتبر ان هذا الزد اكسس، والاكس اكسس جاي برا الورقه وجوا الورقه، لكن قال لك ان نقطه الاكس راح تكون 0 لان عندنا 0 i. فهنا راح يكون عندنا 2.5j 4.33k، فراح يكون الفيكتور جاي بهذا الشكل. يبغانا نطلع الزاويه دي، الزاويه بين الفيكتور وبين الواي وبين الواي اكسس. مثل ما كنا نعمل بالواي اكس الحين راح نعمل مع الزد واي. اذا بغينا نطلع الزاويه دي نقدر نقول ان عندنا الزاويه تساوي tan inverse
لذا على ذا، الكومبوننت هذا على الكومبوننت هذا. هنا راح تكون الكومبوننت للزد على الكومبوننت للواي اللي راح تكون 4.33 على 2.5. الجواب راح يطلع شيفت تان 4.33 على 2.5 اللي هي راح تطلع 59.99 او نقدر نقول انها 60. كذا طلعنا الزاوية بين الفيكتور وبين البوزيتيف واي اكسس 60 درجة. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 40 يقول you are given vectors A 5i minus 6j and B minus 3i plus 7j. A third vector C lies in the xy plane. Vector C. Okay, vector C is perpendicular to vector A and the scalar product of C with B is 15. Find the vector C. اوكي، اول شيء قلنا ان C هو اللي نبغاه، وقلنا ان C راح يكون بالاكس واي بلين. اوكي، يعني عندنا CXI plus CYJ. طبعا ما عندنا K او ما عندنا Z component لانه قال لك عندها اكس واي بلين. طيب اعطانا معلومتين، المعلومه الاولى ان هي انه فيكتور C وفيكتور A perpendicular، والمعلومه الثانيه ان الدوت برودكت بين C وبين B راح يكون 15. الشيء اللي نستنتجه من انه فيكتور C وفيكتور A perpendicular هو ان الدوت برودكت بينهم راح يكون صفر. اوكي، قانون الدوت برودكت يقول لك انه كم عندك A دوت B راح يساوي magnitude of A ضرب magnitude of B ضرب كوساين الزاويه بينهم. فلما يكون في عندنا perpendicular الزاويه بينهم راح تكون قائمه، الزاويه راح تكون 90، ودائما كوساين ال 90 يساوي صفر، فعلى طول تعرف ان الدوت برودكت بينهم راح يكون صفر. فهذا اللي راح نسويه هنا. هذه المعلومه اللي استنتجناها من انه C and A are perpendicular. نقدر نقول انه C دوت A راح تساوي صفر، ونقدر نقول انه C دوت B راح تساوي 15. فالحين عندنا معادلتين بمجهولين اللي هم السي والسي واي. خلينا نشوف هذه ايش راح تطلع بالضبط وهذه ايش راح تطلع بالضبط، وبعدين نشوف كيف ممكن نكمل. بالنسبه للسي دوت A 5 اي اوكي بلس 6 j. فعندنا اول شيء الاي دوت الاي اللي راح تكون سي اكس ضرب 5، عندنا 5 سي اكس زائد سي واي ضرب ماينس 6 جي اللي هي راح تكون ماينس 6 سي واي. فهذه راح تصير ماينس 6 سي واي از ايكوال تو 0. المعادله الثانيه اللي هي سي دوت بي راح يكون عندنا سي اكس ضرب ماينس 3 اللي هي راح تطلع ماينس 3 سي اكس، وبعدين عندنا هنا بلس 7 سي واي بلس 7 سي واي اللي هي راح تطلع 15. اوكي، الحين صار عندنا معادلتين بمجهولين اللي هم السي اكس والسي واي. نقدر نطلع السي اكس والسي واي بسهوله، ونقدر ايضا نستخدم الاله الحاسبه. انا راح استخدم الاله الحاسبه وراح اشوف ايش راح يطلع لي. فنضغط على مود بعدين 5 اللي هي حقت ايكويشنز، نشوف ايش النوع اللي عندنا. عندنا معادلتين بمجهولين. لو تلاحظ رقم 1 هي اللي تعبر عن الشيء اللي عندنا. اوكي، فهنا عندك اكس وهنا عندك واي. انا راح اعتبر هذه اكس وراح اعتبر هذه واي، وراح يكون الكونستنت بعد اللي يساوي. هنا ما عندنا كونستنت، هنا كونستنت بعد اللي يساوي. اذا مضبوط. نضغط 1. طيب الاولى راح تكون 5 ايكوال ماينس 6 ايكوال 0. الثانية راح تكون ماينس 3 ايكوال بلس 7 ايكوال بلس 15. فالأول اللي هو سي اكس كم راح يطلع، والثاني اللي هو سي واي كم راح يطلع. الأول طلع 5.29. الثاني اللي هو سي واي، الجواب الثاني اللي هو حق سي واي راح يكون 4.41. كذا طلعنا السي اكس وطلعنا السي واي. فنقدر نقول الحين انه C is equal to CXI اللي راح تطلع 5.29 I زائد 4.41 J. نشيك الجواب صحيح. هذه تقدر تحلها بنفسك، عندك اكثر من طريقة وتقدر تستخدمها للحل. سؤال 41 يقول the scalar product of vectors A and B is 6 and the magnitude of their vector product is 9. Find the angle between these two vectors. السؤال ده قد مر علينا سؤال يشبه. عندنا القانون اللي يقول لك A dot B is equal to magnitude of A magnitude of B ضرب كوساين الزاوية بينهم، وعندنا أيضا القانون الثاني اللي هو A cross B
الماجنتيود ل كروس B راح يساوي الماجنتيود اوف A ضرب الماجنتيود اوف B ضرب ساين الزاوية بينهم. طبعا القانونين هذول راح يكونوا موجودين بالفورمولا شيت، هذول هم الاثنين الخاصين بشابتر 3 الموجودين بالفورمولا شيت. طيب بالنسبة ل A دوت B قال لك الدوت برودكت راح يكون 6، فهنا راح يكون عندنا 6 is equal to magnitude of A magnitude of B ضرب كوساين الزاوية بينهم. بالنسبة للماجنتيود اوف ذا كروس برودكت قال لك انه راح يكون 9، فعندنا هنا 9 is equal to magnitude of A magnitude of B ساين الزاوية بينهم. صار عندنا معادلتين، نقدر نقسم المعادلة هذه على المعادلة هذه. طبعا بالمثل لما تقسم معادلتين يطلع لك معادلة صحيحة، فنقدر نقسم اللي تحت على اللي فوق ونقول ان عندنا 9 على 6 يساوي هذه راح تكون magnitude of A ضرب magnitude of B ضرب ساين الزاوية على magnitude of A ضرب magnitude of B على كوساين الزاوية. كذا راح يروح الماجنتيود مع الماجنتيود، ماجنتيود مع الماجنتيود، يبقى لك 9 على 6 تساوي ساين على كوساين اللي هي طبعا راح تكون تان، اللي هي راح تان ثيتا. اوكي تان ثيتا، فنقدر الحين بسهولة نقول ان ثيتا تساوي تان انفرس ل9 على 6. فالزاوية كم راح تطلع؟ الزاوية راح تكون شيفت تان 9 على 6 اللي هي راح تساوي 56.3. الزاوية طلعت 56.3 degrees. الجواب صحيح. حلو، نشوف الكونسبشوال بروبلمز. السؤال الأول من الكونسبشوال يقول figure 5 shows 4 vectors A, B, C and D. Which of the following statements is correct? أعطانا 5 خيارات كلها C is equal to C is equal to C is equal to، فيبغانا نطلع C. أوكي، يبغانا نطلع C بالنسبة للثري فيكتورز الثانية. طبعا مثل ما قلنا في المقدمة لما تجمع فيكتورز جيومتريكالي عن طريق الرسم لازم يكون المجموع يمشي من الذيل إلى الرأس. يعني لو في عندك فيكتور جاي كذا زائد فيكتور جاي كذا زائد فيكتور جاي كذا، فمجموع هذه الثلاثة راح يكون الفيكتور ذا. أوكي، فهنا راح نستخدم نفس المفهوم اللي نبغاه هو C. أوكي، هذه C، هذه B، هذه A، وهذه D. فعشان نطلع C يبغى لنا هذا زائد هذا زائد هذا، يعني هذا B. أوكي، هذا A هذا D. اتجاه B مضبوط، اتجاه D مضبوط، لكن A يبغى لنا نقلبها. إذا قلبنا A راح يصير عندنا ماينس A وراح يصير هنا الذيل وهنا الرأس. كذا يصير عندنا B ماينس A بلس D يعطينا C. فنقدر نقول الحين إن C راح تساوي B ماينس A بلس D اللي هي طبعا A بوزيتيف D بوزيتيف B نيجاتيف A. جواب A هو الصحيح. السؤال الثاني يقول vector A of magnitude 20 is added to vector B of magnitude 25. The magnitude of vector A plus B can be. اوكي، اعطانا 5 خيارات. في خيارات نقدر نستبعدها، يبقى لنا الخيار الوحيد هو 12 اللي هو A. ايش اقصى ماجنتيود ممكن يوصل له الجمع؟ اللي هو اذا كان A و B في نفس الاتجاه. اذا كان A جاي بهذا الاتجاه و B ايضا جاي بنفس الاتجاه بالضبط، هنا راح نجمع A مع B. الماجنتيود لل A والماجنتيود لل B راح يكونوا مجموعين مع بعض، يعني راح يصير عندنا 25 زائد 20 اللي هي 45. وايش اقل قيمة ممكن يوصل لها الماجنتيود للجمع إذا كان A و B بعكس الاتجاه؟ فتخيل إن هذه B وإن هذه A. في هذه الحالة راح يكون عندنا 5. أوكي، 5 هو أقل ماجنتيود ممكن يوصل له الجمع إذا كانوا بعكس الدايركشن. فلازم يكون جواب المجموع، لازم يكون المجموع يعني لازم يكون الماجنتيود للمجموع بين ال5 وبين ال45. إذا كان أقل من 5 فهو مستحيل يكون، يعني مستحيل يضبط. إذا كان أكثر من 45 فهو أيضا مستحيل إنه يضبط. لازم يكون بين ال5 وبين ال45. لو تلاحظ هذه فوق ال45 فوق ال45 تحت ال5 تحت ال5. 12 هو الاحتمال الوحيد. أوكي، 12 هو اللي بين 5 وبين 45. the magnitude of the vector A plus B can be 12. اوكي، نشوف اللي بعده. السؤال الثالث يقول which one of the following statements concerning vectors and scalars is false؟
طبعا ايه هي الجواب الصحيح. خلينا نبدا من تحت. طيب ايه يقول in calculations the vector components of a vector may be used in place of the vector itself. يعني يقول لما يكون في عندك مثلا فيكتور تعرف الماجنتيود تعرف الزاويه، اذا طلعت الاكس كومبوننت والواي كومبوننت تقدر تستخدم الكومبوننتس هذه في الكالكوليشنز. طبعا الكلام هذا صحيح، اذا عندنا الاكس كومبوننت والواي كومبوننت الزد كومبوننت نقدر نتعامل معها عوضا عن الماجنتيود الزاويه. طيب اوكي، يقول two vectors are equal only if they have the same magnitude and the same direction. الكلام هذا صحيح. اوكي، لما يكون في عندنا two vectors لهم نفس الماجنتيود ولهم نفس الدايركشن، هنا راح نقول عنهم انهم متساويين. اذا كان الدايركشن مختلف نفس الماجنتيود ما راح يكون نفس ما راح يتساوي الفيكتورز. فتو فيكتورز متساويين لما يتساوي الماجنتيود والزاويه. فدي صحيحه ما هي فولس. C يقول a scalar component may be either positive or negative. طبعا الكلام ده صحيح. لو تذكر بالسلايدات كان في عندنا مثلا درجه الحراره، نقدر نقول درجه الحراره مثلا -5 degrees، نقدر نقول مثلا -10 degrees، يعني نقدر ننزل تحت الصفر في درجات الحراره، مع ان درجه الحراره قيمه سكيلر ما هي متجهه ما هي فيكتور. فسكيلر كومبوننت may be either positive or negative. الكلام هذا صحيح. B يقول a vector that has a negative component has a positive magnitude. نفس الشيء صحيح. إذا كان في عندك مثلا فيكتور جاي بهذا الشكل، الفيكتور ذا راح يكون مثلا نيجاتيف 5i، أوكي، لكن الماجنتيود راح يكون 5. يعني ممكن يكون الفيكتور هذا إذا سميناه ممكن يكون a is equal to minus 5i، لكن إذا جينا نتكلم عن الماجنتيود للa، الماجنتيود للa هنا راح يكون 5، أوكي، اللي هو جذر minus 5 سكوير زائد 0 سكوير اللي راح يكون 5. فأيضا صحيحة. إذا الجواب الصحيح هو a اللي هي false. يقول a vector that has zero magnitude may have components other than zero. طبعا الكلام هذا خطأ. إذا كان في عندنا فيكتور الماجنتيود له صفر راح يكون عندنا صفر i بلس صفر j بلس صفر k. اوكي، مستحيل ان اي واحد من ذول يكون بوزيتيف او يكون يعني other than zero. لازم يكون زيرو. اذا كان قيمة الفيكتور والماجنتيود للفيكتور زيرو لازم يكون عندنا 0 i 0 j 0 k. ف A false. A vector that has zero magnitude may have components other than zero. الكلام هذا خطأ. false. A هي الجواب الصحيح. نشوف اللي بعده. السؤال الرابع يقول the vectors x, y and z are related by z is equal to y minus x. Which diagram in figure 6 illustrates this relationship? اوكي، يبغانا نشوف اي واحد من الدياجرامز الخمسة هذولي راح يعبر عن y minus x يساوي z. طيب نمشي عليها من ال A إلى ال A. أول واحدة هذه قال لك إن ال X جاي كذا والZ جاي كذا والY جاي كذا. طبعا ال X جاي كذا والY جاي كذا، إحنا نبغى Y minus X، فالY مثل ما هي لكن ال X راح نقلبها، فالY راح تكون مثل ما هي نفس الاتجاه نفس الماجنتيود. ال X راح تكون جاية بهذا الشكل. هذه إذا هذه positive X negative X راح تكون جاية كذا. إذا المفروض ان زد يكون جاي كذا، لكن لو تلاحظ زد طالع على فوق وما هو جاي كذا، اذا رسمة A خطأ. طيب نشوف رسمة B. نبغى y minus x، هذا y، x اعطاك اياه انه جاي كذا، فنقدر نحط minus x يعني راح نقلب الفيكتور وراح نقول انه مثلا جاي كذا، اوكي، هذا راح يكون minus x هذا راح يكون y، اذا جمعهم المفروض يطلع كذا، لكن الزد اللي موجودة هنا في الرسمة جاية بهذا الشكل. اوكي، هذا وذا لهم اتجاهين مختلفين، خطأ. طيب نشوف الرسمة الثالثة اللي هي C. الواي جاي كذا، اوكي، والاكس جاي كذا، فإذا جينا نبغى نطلع النيجاتيف اكس راح نخلي النيجاتيف اكس جاي كذا، فالمفروض ان الزي يطلع كذا، بس لو تلاحظ زي اللي موجود في هذه الرسمة اللي هي رسمة سي جاي بهذا الشكل، الدايركشن مختلف، إذا أيضا خطأ. نشوف الرسمة الرابعة اللي هي دي. عندنا واي جاي بهذا الاتجاه وعندنا اكس جاي بهذا الاتجاه، لكن احنا نبغى ماينس اكس فراح يكون عندنا جاي كذا، فهذه ماينس اكس، إذا المفروض إن زد يكون جاي كذا. لو تلاحظ زد اللي موجود في الرسمة جاي موازي لكن بعكس الاتجاه، فما نقدر نقول ان الرسمة هذه تعبر عن y minus x. دي خطأ. طيب نشوف اخر رسمة اللي هي الجواب الصحيح اللي هي E. عندنا y جاي كذا
وعندنا اكس جاي كذا، لكن احنا نبغى ماينس اكس، فنقدر نقول انه لك ماينس اكس راح يكون كذا. اوكي، هذه الواي، هذه ماينس اكس. المفروض ان زد يطلع بهذا الشكل من الذيل الى الراس. لو تلاحظ زد اللي موجود في الرسمه نفس الشيء، جاي بهذا الشكل، نفس الماجنتيود، نفس الدايركشن. اذا رسمه اي هي اللي راح تعبر عن زد از ايكوال تو واي ماينس اكس. الجواب الصحيح هو ايه اللي يعبر عن رسمه اي. حلو، نشوف اللي بعده. السؤال الخامس يقول consider two non-zero vectors a and b if a plus b magnitude squared is equal to the magnitude of a squared plus the magnitude of b squared then. طيب اوكي، خلينا نبدأ في b. يقول a and b must be parallel and in opposite directions. إذا جبنا مثال يثبت إنه هذه النقطة غلط، إذا النقطة هذه راح تكون غلط. طيب يقول لك a and b must be parallel and in opposite directions. طيب أنا راح أعتبر إنه a جاي بهذا الشكل، وراح أعتبر إنه b جاي بهذا الاتجاه. راح افترض انه مثلا ماجنتيود 5 بمثلا ماجنتيود 4، فاذا جيت تجمع الأربعة والخمسة راح يطلع لك فيكتور كذا، والماجنتيود راح يكون 1. فهل الماجنتيود للجمع سكويرد راح يساوي الماجنتيود للأول سكويرد زائد الماجنتيود للثاني سكويرد؟ هل 1 سكويرد راح تساوي 4 سكويرد زائد 5 سكويرد؟ طبعا الجواب خطأ. واحد ما راح تساوي 16 زائد 25. اوكي، فما راح يتساوى. فهذا المثال يثبت انه بخطأ. طيب اوكي، بالنسبة لإي خلينا نروح لإي لأنها نفس فكرة بي. يقول A and B must be parallel and in the same direction. أيضا الكلام هذا أيضا الكلام ذا خطأ. تخيل في عندنا هنا الفيكتور ذا A، ومثلا هذا الفيكتور B، مثلا هذا ماجنتيود 4، هذا ماجنتيود 5. طبعا جمعهم لازم يكون جاي بهذا الشكل وبهذا الاتجاه، راح يكون 9. هل 9 سكويرد راح يساوي 4 سكويرد زائد 5 سكويرد؟ أيضا الجواب خطأ. 9 سكويرد هل راح يساوي 16 أو 4 سكويرد زائد 5 سكويرد؟ الجواب خطأ. هذه راح تطلع 81، وهذا راح تطلع 16 سكويرد زائد 25. هذه راح تطلع 16 زائد 25 اللي راح تكون 41. 81 ما يتساوي، ولذلك هذه النقطة أيضا خطأ. إيه خطأ. طيب بالنسبة لسي وبالنسبة لدي يقول the angle between A and B must be 45، وهنا يقول the angle between A and B must be 60. طبعا الاثنين خطأ. الزاوية الصح هي 90. يعني أنت لما تشوف ماجنتيود الجمع سكويرد يساوي ماجنتيود الأول سكويرد زائد ماجنتيود الثاني سكويرد، الشيء ذا يذكرك بفيثاغورس، أو يذكرك لما تطلع لما يكون في عندك مثلث قائم بالزاوية وتبغى تطلع ماجنتيود اللي هو الوتر، استخدم شيء مشابه لهذا الشيء. فالزاوية الصحيحة هي 90. يعني مثلا إذا كان فيكتور A جاي كذا، هذا فيكتور A وهذا فيكتور B، اوكي، فالزاوية بينهم راح تكون 90. هنا الجمع فعلا راح يكون الماجنتيود للجمع سكوير راح يساوي الماجنتيود للسكوير زائد الماجنتيود الثاني سكوير. فإذا كانت هذه A وهذه B، خلينا مثلا نفترض ان هذه 4 وهذه 5، او خلينا نفترض ان هذه 4 وهذه 3. هنا الماجنتيود راح يطلع 5. اوكي، فهل الماجنتيود الجمع سكوير راح يكون ماجنتيود الاول سكوير زائد الماجنتيود الثاني سكوير؟ الجواب صح لما تكون الزاويه 90. اوكي، راح يصير في عندنا 5 سكوير اللي هي 25 راح تساوي 3 سكوير زائد 4 سكوير اللي هي 9 زائد 16 اللي هي راح تطلع 25. فلما تكون الزاويه 90 فعلا راح يطلع الماجنتيود حق الجمع سكويرد نفس مجموع الماجنتيود سكويرد للA وللB. لكن إذا كانت الزاوية 30، إذا كانت الزاوية 60 أو 45 ما راح يطلع مضبوط. تقدر تجربها، راح تاخذ منك وقت، لكن مجرد ما تعرف إنها 90 المفروض تعرف إنه 45 و60 جواب خاطئ. يعني 45 يقول لك إذا كان هذا فيكتور A لازم فيكتور B يكون جاي بهذا الشكل، بحيث إن الزاوية بينهم راح تكون 45. فنقدر ندف الفيكتور B إلى هنا. هذا فيكتور B راح يكون جاي كذا بزاوية 45. إذا كان في عندنا هي زاوية راح تكون 45. فيقول هذا الفيكتور وهذا الفيكتور إذا جمعناهم راح يطلع الماجنتيود سكوير راح يساوي هذا سكوير زائد هذا سكوير. الكلام ذا خطأ، وتقدر تشيك، لكن راح تاخذ وقت. يبغالك تقسم، يبغالك تطلع الزاوية هذه 45، إذا الزاوية هذه كم راح تطلع؟
ايضا 45. فتقدر تحط ارقام وتجرب، لكن بالاخير راح يطلع لك الجواب خطا. الماجنتيود لهذا الجمع اوكي ما راح يساوي الماجنتيود لهذا السكوير زائد الماجنتيود لهذا السكوير. نفس الشيء اذا كانت الزاويه 60 اوكي، اذا كانت 60 نفس الفكره راح تكون مثلا عندك هنا، اذا كان هذا الامتداد راح يكون الزاويه جايه بهذا الشكل بحيث ان هذا يصير 60. نفس الشيء نفس الفكره، مستحيل يطلع الماجنتيود حق ذا سكوير يساوي الماجنتيود حق ذا سكوير زائد الماجنتيود حق ذا سكوير. اذا B C D E كلها خطأ. الجواب الصحيح هو A. None of the other answers is true. إذا كان موجود the angle between A and B must be 90 هنا راح نقول الجواب ذاك راح يكون صحيح، لكن الأربعة الخيارات خاطئة. الجواب الصحيح هو A. None of the other answers is true. نشوف اللي بعده. السؤال السادس يقول a vector B is given by B is equal to 2i plus 2j plus 2k. أعطانا B يساوي 2i plus 2j plus 2k. Which one of the following represents a unit vector in the direction of B? هو يبغى يونت فيكتور، واليونت فيكتور ذا يكون بنفس اتجاه B بالضبط. تقدر تستبعد الأجوبة اللي ما هي يونت فيكتور. طبعا يونت فيكتور يعني الماجنتيود يساوي 1. إذا الماجنتيود للفيكتور يساوي 1 إذا نسمي الفيكتور ذا يونت فيكتور. فتقدر مباشرة تستبعد بعض الإجابات، يعني مثلا 2 2 2 هذه طبعا الماجنتيود ما راح يطلع 1 فما راح نعتبره يونت فيكتور. نقدر نقول هنا جذر 2 سكوير زائد 2 سكوير زائد 2 سكوير، هذه كم راح تطلع؟ إذا راح تطلع 3. فإذا الماجنتيود ما يساوي 1 نقدر مباشرة نستبعد دي. نقدر أيضا نستبعد هذه لأن الماجنتيود حقها راح يطلع جذر 3 ما راح يساوي 1 الماجنتيود، فما هو يونت فيكتور. احنا نبغى يونت فيكتور. ونقدر نستبعد توقع هذه، فهذه كم راح يطلع الماجنتيود؟ جذر 0.29 سكويرد بلس 0.32 سكويرد بلس 0.78 سكويرد. ف 0.89 ما تساوي 1، فهذه ما هي يونت فيكتور. بالنسبة لهذول الاثنين إذا جينا نشيك عندنا جذر 0.58 سكويرد بلس 0.58 سكويرد بلس 0.58 سكويرد. هذه اوكي هنا في عندي سكويرد، هذه الماجنتيود لها راح يطلع 1 اوكي، الماجنتيود هنا راح يطلع 1. اذا هذا يونت فيكتور، هذا محتمل انه يكون الجواب الصحيح. عندي ايضا سي اللي هي راح تكون جذر 0.45 سكويرد بلس 0.56 سكويرد بلس 0.67 سكويرد، هذا ايضا راح يطلع الماجنتيود 0.98 او 1. هذا ايضا محتمل انها تكون الجواب، لكن اي واحدة منهم هي راح تكون بنفس الدايركشن للبي. هل هي A ام سي؟ تقدر مباشرة بديهيا تشوف انه هذه 2 2 2، اذا راح تكون لها زاوية 45 مع الواي اكسس، 45 مع الاكس اكسس، 45 مع الزد اكسس. فشيء بديهي انه يكون الجواب هو A 0.58 0.58 0.58. فتقدر تحلها بديهيا بهذا يعني بهذا الشكل. تقدر برضو تطلع الكروس برودكت. اذا طلعت الكروس برودكت راح تكون المسألة جدا طويلة، لكن اي شيئين لهم نفس الاتجاه المفروض الكروس برودكت يساوي فيهم صفر، لانه لو تذكر الماجنتيود اوف ذا كروس برودكت A كروس B يساوي ماجنتيود اوف A ماجنتيود اوف B ضرب ساين الزاوية بينهم. فاذا كانوا بنفس الدايركشن الزاوية بينهم راح تكون صفر، لما تكون الزاوية بينهم صفر ساين الصفر راح يطلع صفر. فتقدر تسوي كروس برودكت بينهم تشوف اي واحدة منهم راح يطلع صفر، فاذا طلع صفر تعرف انها راح يكون بنفس الاتجاه. لكن هنا بديهية 2 2 2 تقدر تقول 0.58 0.58 0.58 واضحة. يعني اذا كان مثلا عندي هنا الاكس، اذا كان مثلا عندي هنا الزد اكسس وهنا مثلا الاكس اكسس وهنا الواي اكسس، الفيكتور راح يكون جاي بهذا الشكل، ف 45 درجة مع الزد 45 درجة مع الواي 45 درجة مع الاكس. نفس الشيء راح يكون 0.58 وتقدر برضه تستخدم القانون. تقدر تستخدم القانون اللي يقول لك انه عشان تطلع يونت فيكتور، هذا القانون اذكر انه كان موجود بالماث، ما اذكر اي ماث بالضبط لكن كان موجود بالماث، انه اذا كان عندك فيكتور تقدر تطلع اليونت فيكتور بنفس الدايركشن عن طريق انك تمسك هذا البي وتقسمه على الماجنتيود اوف بي بكل بساطه. هذا راح يطلع لك فيكتور راح يكون يونت فيكتور ماجنتيوده 1 وراح يكون بنفس اتجاه بي. فكم ماجنتيود البي؟ ماجنتيود البي راح يكون 2 سكويرد زائد 2 سكويرد زائد 2 سكويرد اللي راح تطلع 3.46. فاذا قسمت 3.46 على الاي والجي والكي راح تقدر تطلع يونت فيكتور بنفس اتجاه بي وماجنتيوده 1. فنقسم الحين 2
على 3.46 I زائد 2 على 3.46 J زائد 2 على 3.46 K، اللي هي كم راح تطلع؟ إذا قسمنا 2 على الرقم ذا راح يطلع لنا 0.577 أو 0.58. لو راح يطلع 0.58 I plus 0.58 J plus 0.58 K. السؤال تقدر تحله بأكثر من طريقة، لكن بالنهاية راح توصل لنفس الجواب اللي هو إيه هو الجواب الصحيح. نشوف اللي بعده. سؤال 7 يقول 3 vectors are given by A is equal to 3i plus 3j, B is equal to minus I minus 4j, and C is equal to 2i plus 2j. Find A dot B cross C. طبعا تقدر تطلع ال B cross C بعدين تسوي dot product مع ال A، لكن السؤال ذا conceptual يعتمد على الكونسبت، تقدر تحله بمجرد النظر للمسألة. دائما لما يكون في عندك 2 vectors تطلع cross product بينهم، لازم الريزلتنت فيكتور، الفيكتور اللي هو راح يكون النتيجة للكروس برودكت، لازم يطلع عمودي على التو فيكتورز. فانت لو تلاحظ 3 فيكتورز، كل الفيكتورز هذول جايين على الاكس واي بلين. اوكي، كل ال 3 فيكتورز جايين على الاكس واي بلين. هذا جاي 3i 3j على الاكس واي بلين، minus i minus 4j على الاكس واي بلين، 2i plus 2j على الاكس واي بلين. فاذا جيت تسوي كروس برودكت بين b وبين c، لازم الجواب يطلع على الزد اكسس، لازم يكون على الكي. اوكي، ما راح يكون فيه اي، ما راح يكون في جي، راح يكون 0 اي، راح يكون 0 جي، وراح يكون في عندنا كي. فعندنا مثلا بي راح يكون ماينس اي ماينس 4 جي، يعني تقريبا جاي بهذا الشكل. وسي راح يكون 2 اي بلس 2 جي، يعني تقريبا جاي بهذا الشكل. هذا راح يكون كذا ماينس 1 اي ماينس 4 جي، راح يكون جاي كذا. فالكروس برودكت بين هذول الاثنين اللي هو بي كروس سي، اذا كان هذا اوكي هذا السي وهذا بي، اذا يبغى بي كروس سي الجواب راح يطلع بي كروس سي، هذه يبغى لها رايت هاند رول، فالجواب راح يطلع على كي. اوكي، الجواب راح يطلع على كي، راح يكون الجواب جاي كذا بين في الكروس برودكت. فلما يكون الجواب كذا، لما نيجي نسوي دوت برودكت بين الفيكتور ذا وبين فيكتور A اللي هو 3i 3j، يعني جاي كذا تقريبا، الزاويه بينهم راح تكون 90 طبعا، لانه هذا على الاكس واي بلين وهذا على الزد فقط، على الزد اكسس. لما نجي نسوي دوت برودكت بينهم اللي هو A دوت الفيكتور ذا اللي هو ناتج البرودكت الكروس برودكت، الزاويه بينهم راح تكون 90. طبعا لما تكون الزاويه بينهم 90 الجواب راح يطلع صفر. لما تسوي دوت برودكت بين شيئين عموديين اوكي راح يطلع الجواب صفر. ليش؟ لانه لو تذكر عندنا A دوت B يساوي ماجنتيود لل A ضرب ماجنتيود لل B ضرب كوساين الزاويه بينهم. اذا كانوا عموديين اوكي الزاويه اللي بينهم عموديه، مثل هنا عندنا هذا الفيكتور كذا وهذا الفيكتور الثاني جاي A كذا، لما تسوي دوت برودكت بينهم الزاويه بينهم 90، كوساين ال 90 معروف انه صفر، كوساين ال 90 راح يساوي صفر، اذا هذا كامل راح يكون صفر والدوت برودكت راح يساوي صفر. فهذه فكره السؤال. تقدر طبعا تطلع البي كروس سي والاي دوت بي كروس سي، لكن في الاخير لازم الجواب يطلع لك صفر، لان البي كروس سي راح يطلع لك بالكي فقط، راح يكون في عندنا رقم ضرب الكي فقط. ولما تجي تسوي دوت برودكت بين الكروس، بين ناتج الكروس وبين الاي، راح يطلع لك هنا ما في عندنا اي ما في عندنا جي، وهنا ما في عندنا كي، فراح يطلع لك الجواب صفر. ايه هو الجواب الصحيح. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 8 يقول if the magnitude of the sum of two vectors is less than the magnitude of either vector then. السؤال ده صعب شوي، يبغى له تركيز. افضل شيء انك تتعامل مع الجيومتريكالي، يعني تتعامل بالرسم، ما تعوض بارقام او تحاول انك تجيب امثله بارقام. anyway يقول the magnitude of the sum of two vectors is less than the magnitude of either vector then. يعني اذا كانت هذه العباره صحيحه، اي واحد من العبارات هذه بالضروره يكون دائما صحيح. طيب خلينا نبدا من تحت ونطلع لفوق. تحت يقول لك the vectors must be perpendicular to each other، يعني لازم اذا كان magnitude of the sum of two vectors is less than the magnitude of either vector، ضروري يكون ال two vectors perpendicular. طيب انا اذا جبت مثال كان فيه ال two vectors ما هم perpendicular والماجنتيود حق السم اقل من الماجنتيود الاول اقل من الماجنتيود الثاني، انا كذا اكون اثبت انه اي خطا. طيب تخيل في عندك فيكتور جاي كذا اوكي، وفي عندك فيكتور ثاني جاي كذا اوكي، مجموعهم ايش راح يكون؟
من الذيل الى الراس، يعني مجموعهم راح يكون جاي بهذا الشكل. فلو تلاحظ الماجنتيود للجمع اصغر من الماجنتيود للاول وايضا اصغر من الماجنتيود للثاني، ولذلك اي خطا. هل هذول الاثنين بيربنديكولار؟ طبعا لا، ما هم بيربنديكولار، هذول الاثنين الزاويه بينهم منفرجه، يعني اذا سويت امتداد للفيكتور اللي تحت الزاويه بينهم راح تكون منفرجه، فما هم بيربنديكولار، الزاويه اللي بينهم ما هي 90. وبنفس الوقت طلع الجواب ان الماجنتيود للجمع اقل من الماجنتيود الاول، وكذلك ايضا اقل من الماجنتيود الثاني، فكذا اثبتنا انه هي غلط. طيب اوكي، بالنسبه لدي يقول the vectors must be parallel and in the same direction. خطأ، مستحيل تصير. إذا كان في عندك هنا فيكتور وهنا فيكتور مستحيل يكون السم أصغر من الأول وأصغر من الثاني، جدا مستحيل. أوكي، مجموعهم راح يكون أكبر من الأول وكذلك أكبر من الثاني، مستحيل يكون أصغر من الأول وأصغر من الثاني، فهذه جدا واضحة أنها خطأ. C يقول the vectors must be parallel and in opposite directions، يعني يقول الفيكتورز لازم يكونوا جايين كذا ولازم يكونوا يعني بنفس الاتجاه، ولازم يكونوا parallel متوازيين وبعكس الاتجاه. ايضا خطأ، المثال اللي سويته قبل شوي يثبت ان النقطة هذه خطأ. مثل ما انا قلت قبل شوي، اذا كان في عندي فيكتور جاي كذا وعندي فيكتور ثاني جاي كذا، مجموعهم راح يكون الماجنتيود له اصغر من الماجنتيود ده واصغر من الماجنتيود ده، فهذه المثال ده يثبت انه سي غلط، انه if the magnitude of the sum of two vectors is less than the magnitude of the either vector then the vectors must be parallel in opposite directions. الكلام هذا خطأ، مو بالضرورة. طيب الحين بالنسبة ل A و B تقول the scalar product of the vectors must be positive، و A تقول the scalar product of the vectors must be negative. طيب ايش المقصود بأنه the scalar product of the vectors must be positive أو the scalar product of the vectors must be negative؟ scalar product of the vectors must be positive، يعني two vectors لازم يكون الزاوية بينهم حادة، لازم تكون الزاوية بينهم حادة. إذا كان عندنا هذا فيكتور A وهذا فيكتور B، إذا الزاوية بينهم حادة الدوت برودكت راح يكون بوزيتيف. ليش؟ لأنه كوساين من 0 إلى 90 دائما يكون بوزيتيف. تقدر تجرب مثلا كوساين 0 راح تطلع 1، مثلا كوساين 45 ديجريز راح يطلع بوزيتيف، كوساين مثلا كوساين مثلا 85 راح يطلع هنا بوزيتيف. فلما يقول لك ان الدوت برودكت بين الفيكتور ذا وبين الفيكتور ذا بوزيتيف، يقصد ان الزاويه اللي بينهم راح تكون حاده. طبعا ليش كوساين؟ لان الدوت برودكت معروف انه A دوت B يساوي ماجنتيود لل A ضرب ماجنتيود لل B ضرب كوساين الزاويه بينهم. فالكوساين هذه هي اللي تحدد اذا كان الدوت برودكت بوزيتيف او نيجاتيف. فاذا كانت الزاويه من 0 ل 90 الكوساين راح تكون بوزيتيف، اذا كانت الزاويه من 90 ل 180 راح تكون نيجاتيف. اوكي، فهذا اللي يقصده بين B و A. لما يقول لك the scalar product of the vectors must be positive يعني الزاويه بينهم لازم تكون حاده. لما يقول the scalar product of the vectors must be negative يعني الزاويه بينهم لازم تكون منفرجه. فنقدر نقول الحين نغير A و B، نقول انه A لازم تكون الزاويه منفرجه، و B لازم تكون الزاويه حاده. يعني هذا معنى A وهذا معنى B. طيب نشوف A ونشوف B. طبعا بالنسبه ل B اللي يقول لك لازم تكون الزاويه اللي بينهم حاده، مستحيل. مستحيل تكون the magnitude of the sum of two vectors less than the magnitude of the either vector إذا كان الزاوية اللي بينهم حادة. أوكي، اللي هي B. تخيل عندنا الفيكتور ده جاي كذا والفيكتور ده جاي كذا، الزاوية اللي بينهم حادة، بس عشان نجمعهم جيومتريكالي راح ندف الفيكتور ذا كذا. أهم شيء الماجنتيود والدايركشن ما يتغير، فنقدر ندف الفيكتور هذا إلى هنا. أوكي، فهذا في الحقيقة الزاوية بينهم راح تكون حادة. أوكي، سكالار برودكت راح يكون بوزيتيف. فجمع التو فيكتورز هذولي مستحيل يكون اصغر من ذا وايضا اصغر من ذا، مستحيل. بما ان الزاويه حاده، بما ان الزاويه جايه كذا او كذا او كذا او كذا او كذا، في كل هذه الحالات لو تلاحظ دائما الجمع بالتو فيكتورز الماجنتيود تبعه راح يكون اكبر من الماجنتيود الاول وايضا اكبر من الماجنتيود الثاني. الجواب الصحيح اللي هو لازم تكون الزاوية بينهم منفرجة، اللي هو A. يعني إذا كان في عندنا فيكتور جاي كذا، أوكي، وفيكتور ثاني جاي كذا، راح ندف الفيكتور هذا إلى هنا. أهم شيء ما يتغير الدايركشن وما يتغير الماجنتيود، فراح نقول إن الفيكتور هذا جاي كذا
اوكي. الحين اذا جينا نجمع، اوكي، في عندنا احتماليه انه يكون ده اصغر من ده واصغر من ده. كون الزاويه صارت منفرجه، اوكي، كون الزاويه صارت منفرجه الحين نقدر في احتماليه انه يكون sum of the two vectors الماجنتيود حقه راح يكون اكبر من الماجنتيود الاول والماجنتيود الثاني. يعني اذا كان عندنا مثلا هذا الفيكتور الاول والفيكتور الثاني جاي كذا، اوكي، لو تلاحظ الحين الزاويه منفرجه، اوكي، الزاويه منفرجه يعني with respect لامتداد هذا الفيكتور الزاويه منفرجه. فهنا الحين في احتماليه انه يكون الفيكتور الجمع للتو فيكتورز الماجنتيود حقه يكون اصغر من الماجنتيود الاول واصغر من الماجنتيود الثاني. طبعا انتبه العكس مو صحيح، يعني اذا كان الماجنتيود للصم اصغر من الاول واصغر من الثاني اذا لابد ان الزاويه اللي بين التو فيكتورز تكون منفرجه. لكن اذا كانت الزاويه اذا كان في عندي تو فيكتورز والزاويه بينهم منفرجه مو بالضروره جمعهم الماجنتيود حقه يكون اصغر من الماجنتيود الاول والماجنتيود الثاني. يعني اقدر اجيب لك مثلا هذا الفيكتور الاول وهذا الفيكتور الثاني، اوكي، زاويه منفرجه، لكن هذا جمعهم لو تلاحظ جمعهم اكبر من الاول اصغر من الثاني، اذا ما هو اصغر من الاول اصغر من الثاني. فالعكس مو بالضروره يكون صحيح. الصح هو اذا كان في عندي تو فيكتورز ماجنتيود جمعهم اكبر من الاول اكبر من الثاني اذا لابد ان الزاويه تكون منفرجه. لكن اذا كان في عندي تو فيكتورز الزاويه بينهم منفرجه مو بالضروره يكون جمعهم الماجنتيود لها اكبر من الماجنتيود الاول والماجنتيود الثاني. السؤال معقد شوي، يختبرك مو بس بالفيكتورز، يختبرك بالفيكتورز ويختبرك ايضا باللوجيك اللي هو if then if. لكن مثل ما قلت لك هذه الفكره، انه اذا كان في عندي تو فيكتورز مجموعهم الماجنتيود حقه اصغر من الاول واصغر من الثاني 100% راح تكون الزاويه بين التو فيكتورز منفرجه. اذا الجواب الصحيح هو ايه. اتمنى الفكره وصلت. نشوف اللي بعده. السؤال التاسع يقول the value of i dot k cross j is. بالنسبه للاي والجي والكي بالنسبه لضربهم او الكروس برودكت بينهم انا احفظها بهذه الطريقه، انه عندنا هنا اي، عندنا هنا جي، عندنا هنا كي، ف سهم سهم سهم، وعندنا هنا كروس اي كروس جي يطلع كي، جي كروس كي يطلع اي، كي كروس اي يطلع جي. واذا مشينا بالعكس راح يكون الجواب بالنيجاتيف، جي كروس اي يطلع نيجاتيف كي، اي كروس كي يطلع نيجاتيف جي، كي كروس جي يطلع نيجاتيف اي. فهنا اول شيء وانا اطلع كي كروس جي، كي كروس جي راح يطلع لنا نيجاتيف اي، نيجاتيف اي. فعندنا هنا اي دوت نيجاتيف اي. طبعا الدوت برودكت تضرب الاي مع الاي زائد الجي مع الجي زائد الكي مع الكي. فالاي ضرب الاي هنا راح يعطينا 1 ضرب ماينس 1 اللي هو راح يطلع ماينس 1. الجواب ايه. سؤال بسيط. نشوف اللي بعده. السؤال العاشر يقول consider the vector A is equal to 3i plus 4j which of the following vectors is perpendicular to vector A. طبعا هنا يبغاك تستخدم الدوت برودكت لما يكون في عندك two vectors perpendicular to each other، اوكي، دائما الدوت برودكت بينهم راح يكون صفر. ليش؟ لانه في عندنا في الدوت برودكت A دوت B راح يساوي magnitude of A ضرب magnitude of B ضرب كوساين الزاويه بينهم. طبعا لما تكون الزاويه 90 كوساين ال 90 راح يساوي صفر، فالدوت برودكت راح يساوي صفر. فلما يكون في عندك تو فيكتورز تبغى تعرف هل هم perpendicular ولا لا، تقدر تطلع الدوت برودكت بينهم. اذا الجواب طلع صفر معناته انهم perpendicular، اذا الجواب ما طلع صفر معناته انهم ما هم perpendicular. نجرب على واحده واحده. خلينا نبدا من اخر واحده تحت. عندنا نسوي دوت بين الاي والاي نشوف راح يطلع صفر ولا لا. عندنا بالنسبه للدوت بين الاي والاي راح يكون عندنا 3 في 3 تطلع 9 زائد 4 في 4 تطلع 16، فطلع لنا 25. طبعا 25 ما هي صفر فما هم perpendicular. بالنسبه لدي 3 ضرب ماينس 3 راح تصير ماينس 9، 4 ضرب ماينس 4 راح تصير ماينس 16، يعني راح يطلع لنا ماينس 25 ايضا ما هي صفر، خطأ. سي عندنا 3 في 4 راح تكون 12 زائد 4 في 3 راح تكون ايضا 12 اللي راح تساوي 24 ما هي صفر، اذا خطأ. بي 3 في 3 راح تكون 9 4 في ماينس 4 راح تصير ماينس 16 راح يطلع لنا الجواب ماينس 7 ما هو صفر، ايضا خطأ. اخيرا ايه اللي هو الجواب الصحيح. 3 في 4 راح يكون 12 ماينس او 4 في ماينس 3 راح يصير
ماينس 12. فلو تلاحظ راح يطلع لنا الدوت برودكت صفر. لما يطلع الدوت برودكت صفر تعرف مباشرة انه فيكتور A is perpendicular to 4i minus 3j اللي هي A. حلو، نشوف اللي بعده. سؤال رقم 11 يقول consider two vectors v is equal to 3i plus 3j and w is equal to cosine theta I plus sine theta j, where theta is measured counterclockwise with respect to the positive x-axis. For what value of theta in degrees is the vector product v cross w equal to 0? طيب اوكي، السؤال لا تقدر تحله باكثر من طريقة. احد الطرق اللي ممكن تستخدمها انك تقول عندنا v cross w يساوي صفر، بما انه v cross w يساوي صفر معناته لازم التو فيكتورز الزاوية اللي بينهم تكون صفر. اوكي، اذا كان في عندك يعني من القانون اللي يقول لك انه مثلا اوكي خليها على a و b، القانون اللي يقول لك ان magnitude of a cross b يساوي magnitude of a ضرب magnitude of b ضرب ساين الزاوية بينهم. فاذا طلع الدوت برودكت يساوي صفر مباشرة الزاوية هذه المفروض انها تكون اما صفر او 180. اوكي، ساين الصفر راح يكون صفر، ساين ال 180 راح يكون صفر. فتقدر تعرف انه لازم ال v وال w يكونوا جايين بنفس الاتجاه. لما يكون ال v وال w جايين بنفس الاتجاه او بعكس الاتجاه راح يكون الدوت برودكت بينهم صفر. فتقدر تقول ان نقدر هنا نقول ان نقدر نقول ان ال w وال v لازم يتساوون مع بعض. نقدر نقول ان ال v وال w اذا تساووا مع بعض راح يكون عندنا الكروس برودكت بينهم يساوي صفر. فنقدر نقول ان عندنا 3 is equal to cosine theta و 3 is equal to sin theta. طبعا لما تساوي two vectors يتساوي الاي component مع الكومبوننت وتساوي الجي component مع الجي component. فنقدر نقول انه صار في عندنا معادلتين، ونقدر نقسم المعادلة هذه على المعادلة هذه ويصير عندنا sin theta على cosine theta يساوي 3 على 3 اللي هي راح تصير 1. يعني tan inverse of 1 is equal to theta. اوكي، انا اختصرت خطوة. ساين على كوساين راح يكون tan، اذا tan theta is equal to 1. فنقدر نقول ان theta راح تساوي tan inverse لل1 اللي هي طبعا راح تكون 45 درجة. اوكي، هذه طريقة نقدر نحل فيها. الطريقة الثانية اللي هي مطولة يعني نسويها بالتفصيل. يعني نقول ان عندنا اقول انه مثلا عندي هذه ال v وهذه ال w وانا بسوي بينهم cross product. فاقدر اقول نفس الطريقة اللي استخدمناها بسؤال رقم 2 اتوقع انه عندنا هنا i عندنا هنا j عندنا هنا k، او اسوي cross product طبيعي جدا كأنه عندي ارقام. فال v اللي هو الاول ال v راح يكون هنا، فعندنا 3i 3j 0k، وهنا راح يكون عندنا cosine theta i sin theta j. هذه theta وهذه sin theta j وهذه صفر k. فإذا جينا نبغى نسوي الكروس برودكت راح يكون عندنا v cross w is equal to قوسين لل i قوسين بالنيجاتيف لل j قوسين لل k. طبعا ال i وال j راح يطلعوا نيجاتيف 0 0. بالنسبة لل i يغطي الصف يغطي العمود، 3 ضرب صفر ناقص صفر ضرب ساين اللي هي راح تصير صفر. بالنسبة للجي راح يكون عندنا 3 ضرب صفر ناقص صفر ضرب كوساين اللي هي راح تكون صفر. بالنسبة للكي راح نغطي العمود ونغطي الصف ونقول عندنا 3 ضرب ساين ثيتا ماينس 3 ضرب كوساين ثيتا. فعندنا هنا 3 ضرب ساين ثيتا ماينس 3 ضرب كوساين ثيتا. هذا راح تطلع الكي. إذا ال V كروس W راح يساوي 3 ساين ثيتا ماينس 3 كوساين ثيتا كي. هذا كله راح يكون للكي فقط. طيب اوكي، الحين هو اعطاك معلومه قال لك انه الفي كروس دبليو راح يساوي صفر. اوكي، اذا هذا راح يكون صفر. طبعا لما يكون صفر يعني عندنا 0 اي 0 جي 0 كي. فنقدر نقول انه اذا كان الكي هنا 0 لازم الكي هنا ايضا يساوي 0. ونقدر نقول انه 3 ساين ماينس 3 كوساين راح يساوي صفر. اوكي، فصار عندنا معادله بمجهول واحد اللي هو الثيتا. تقدر تحلها باكثر من طريقه. انا راح اقسم كل الاطراف على كوساين. اذا قسمت كل الاطراف على كوساين ثيتا، اوكي قبل لا اقسم على كوساين ثيتا اول شيء راح اقسم كل شيء على 3. اذا قسمت كل شيء على 3 صفر على 3 راح تكون صفر، هنا الثلاثه راح تختفي وهنا الثلاثه راح تختفي. كذا قسمت كل الاطراف على 3. طيب الحين راح اودي كوساين للجهه الثانيه. اذا وديت كوساين للجهه الثانيه راح يطلع لي كوساين از ايكوال تو ساين
فنقدر نقول إن كوساين is equal to ساين. طيب الحين راح أسوي هون، راح أقسم الطرفين على كوساين. إذا قسمت الطرفين على كوساين هنا راح يطلع لي كوساين ثيتا، هنا راح يطلع لي 1. أوكي، ساين ثيتا على كوساين ثيتا is equal to 1. نقدر نقول إن تان ثيتا is equal to 1. نفس الشيء نفس ما حلينا بالطريقة الأولى. إذا ثيتا راح تكون تان انفرس لل1 اللي هي راح تكون 45 درجة. أوكي، السؤال مضبوط، الجواب مضبوط. نشوف اللي بعده. سؤال 12 يقول two vectors shown in figure 9 lie in the xy plane. Which of the following vectors has positive x and y components؟ طبعا لما يقول positive y and x components لازم يكون الجواب بالفيرست كوادرنت. اوكي، فلازم يكون اذا كان الكومبوننت هذا هنا لازم يصير الكومبوننت هذا كذا. اوكي، بحيث انه يصير عندنا positive x and y components. طيب نشوف من اخر واحدة. عندنا 2a minus b. 2a راح تكون جاية كذا minus b راح تكون جاية كذا، فراح يصير عندنا الجواب هنا خطأ. هنا يقول لك a minus 2b. a مثل ما هي، b راح نوديها للجهة الثانية راح نطولها فراح تصير كذا، الجواب أيضا خطأ. c يقول لك b plus a. طبعا b plus a الجواب راح يكون جاي كذا بهذا الشكل. b يقول لك a minus b. a minus b يعني ال a مثل ما هي والb نقلبها راح تصير كذا، فالجواب راح يكون جاي هنا أيضا خطأ. أخيرا الجواب الصحيح اللي هو a. يقول لك b minus a. ال b مثل ما هي ال a قلبها، فكذا راح يصير الجمع جاي بالفيرست كوادرنت positive x and y component، راح يكون الجواب الصحيح. اوكي، ف A هي الصح. نشوف اللي بعده. سؤال 13 يقول if A is equal to minus 10i plus 10j B is equal to minus 10i minus 10j which statement is correct؟ طبعا موجود عندنا هنا A plus B A minus B B minus A، فخلينا نطلع ثلاثة دي. A plus B راح يكون minus 10 minus 10 هذا راح تصير minus 20i plus 10j minus 10j راح تختفي. وعندنا أيضا A minus B. A minus B إيش راح يكون؟ minus 10i minus 10i اللي راح يكون plus 10i، فالi راح تختفي. وعندنا هنا 10j minus 10j يعني plus 10j راح تكون 20 positive 20j. طيب B minus A راح يكون نضرب هذه في نيجاتيف تصير A، يعني هذه A minus B نضربها بنيجاتيف راح تصير B minus A، فنقدر نقول عندنا minus 20j. اوكي، اذا تبغون نطرح نقدر نطرح. عندنا هنا B minus A اللي هي minus 10i minus 10j راح تصير 0 minus 10j minus 10j اللي راح تصير minus 20j. فطلعنا A plus B A minus B B minus A. الحين نقدر نتعامل مع الخيارات. خلينا نبدأ من آخر واحدة تحت. يقول لك A minus B is parallel to A plus B. A minus B is parallel to A plus B. طبعا خطأ. A minus B جاي بالبوزيتيف Y، A plus B جاي بالنيجاتيف I، فنساوي بينهم بين هذا وهذا عمودية ما هم parallel. إيه خطأ. D يقول the magnitude of A minus B is smaller than the magnitude of A plus B. طبعا الماجنتيودز كلها متساوية. اوكي، الماجنتيود حق A minus B والماجنتيود حق A plus B نفس الشيء، كلها تطلع 20. اوكي، فدي خطأ. أيضا C خطأ. اوكي، لأن الماجنتيودز متساوية. طيب B يقول لك A minus B is perpendicular to B minus A. A minus B is perpendicular to B minus A. طبعا خطأ، جايين متضادين. الأولى جاية plus 20j، الثانية جاية minus 20j، فهذا وهذا ما نقدر نقول عنهم perpendicular. A هي الجواب الصحيح. يقول لك A minus B is perpendicular to A plus B. A minus B اللي هو plus 20j، A plus B اللي هو negative 20i، فهذا اللي نقدر نقول عنهم انهم perpendicular. اوكي، زي بينهم 90، فA هي الجواب الصحيح. نشوف اللي بعده. سؤال 14 يقول the two vectors shown in figure 10 اللي هم D1 و D2 lie in an xy plane. What are the signs of the xy components respectively of the vectors D2 minus D1؟ طيب اوكي، قلنا هذا الاكس كومبوننت هذا الواي كومبوننت. الفيكتور الاول جاي كذا. اوكي، هذا D1. D2 جاي كذا. اوكي، فنقدر نمسح D2 من هنا ونخليه يبدأ من الأوريجن. أهم شيء يكون متوازي، يعني نفس الاتجاه
ويكون نفس الماجنتيود يعني نفس الطول. فنقدر نقول ان D2 جاي بهذا الشكل. هذا D2، هذا الإكس أكسس، هذا الواي أكسس. عندنا D1 D2. طيب هو يقول لك D2 minus D1 مجموعهم، يعني مجموع D2 والنيجاتيف D1 كم راح يكون، أو راح يكون في أي كوادرنت. طبعا D2 هذا هو minus D1، يعني راح نغير اتجاه D1، بدل ما هو كذا راح نخليه الجهة الثانية، يعني opposite direction. فنقدر نقول ان هذا الفيكتور هو نيجاتيف D1. الفيكتور ذا نقدر نسميه نيجاتيف D1. فلو نجمع D2 مع نيجاتيف D1 يعني يصير عندنا D2 minus D1، راح يطلع لنا الفيكتور اللي هو الجمع. طبعا راح يكون بهذا الاتجاه، راح يكون بينهم. اوكي، تقريبا يعني تقريبيا. ف 100% راح يكون بالكوادرنت الاول. فالاكس كومبوننت راح يكون بوزيتيف، ايضا الواي كومبوننت راح يكون بوزيتيف. اذا ايه هي الجواب الصحيح اللي هي تعبر عن الكوادرنت الاول، بوزيتيف بوزيتيف. اوكي نشوف اللي بعده. سؤال رقم 15، السؤال الاخير من الشابتر الثالث، يقول refer to figure 11 express vector A in terms of vector B, C and D. يبغى نكتب vector A in terms of B, C and D. طيب قال لك هذا ال A وقال لك هذا ال B وقال لك في عندنا هنا C وقال في عندنا هنا D. فيبغانا نكتب A in terms of B, C and D. طيب اللي يبغاه هو A، فال A راح يكون طبعا نخلي ال C وال D وال B بحيث انه A يمشي من الذيل الى الرأس. فنقدر نقول ان عندنا A is equal to C plus minus D، خلي هذه كذا بحيث انه يصير هنا الذيل وهنا الرأس، وهذه تصير minus D. اوكي، غيرنا الاتجاه وضربنا بالنيجاتيف، فهذه راح تصير minus D وB مثل ما هي. فلو تلاحظ ذيل رأس ذيل رأس ذيل رأس، راح يكون المجموع ذا يساوي ذيل رأس اللي هو ال A. فهنا نقدر نقول انه A راح تساوي C minus D plus B. هذا هو الجواب. لو تلاحظ ايه هو الجواب، انه عندنا A is equal to positive B، اوكي، positive C، اوكي، negative D. الجواب مضبوط، ايه هو الجواب الصحيح. كذا نكون خلصنا أسئلة شابتر 3. يعطيكم ألف عافية على الاستماع، أتمنى أني أكون توفقت بتوصيل المعلومة. إذا في عندكم أي سؤال اكتبوه تحت بالكومنتس، إن شاء الله أني أجاوب عليه. يعطيكم العافية، نشوفكم إن شاء الله بشابتر 4 وبالتوفيق بالميجر. الله يسهل لكم، في أمان الله.